بسم الآب والابن والروح القدس الرحيم. اللهم اجعلنا مستحقين كل بشكر. يا آبانا الذي في السماوات تقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. تنوشتمي بيوتنمي بشيرينم ببنفمس وبشيريتي إكليسيان أنجيلوس. سلام على العذراء التي ولدت مخلصنا، السلام لغبريل الذي بشرها. السلام لميخائيل رئيس الملائكة، السلام لل24 قسيسا، السلام للشاروبيم، سلام للساروفيم، سلام لجميع الطغمات السمائية. السلام ليوحنا السابق العظيم، السلام لل12 رسولا، سلام لأبينا مرقوس الإنجيلي مبدد الأوثان. السلام لاستيفانوس الشهيد، السلام لجرجس كوكب الصبحي، السلام لجميع صفوف الشهداء، السلام لأبينا أنطونيوس الثلاثة مقارات. السلام لجميع صفوف لباس الصليب، السلام لجميع القديسين الذين أرضوا الرب. أيها المسيح مالكنا بصلاتهم أصنع معنا رحمة في ملكوتك. أيها النور الحقيقي الذي يضيء لكل إنسان آتي إلى العالم. أتيت إلى العالم بمحبتك للبشر وكل الخليقة تهللت بمجيئك. خلصت آدم من الغواية واعتقت حواء من طلقات الموت. أعطيتنا روح النبوة نسبحك ونباركك مع ملائكتك. عندما يدخل وقت باكر إلينا أيها المسيح إلهنا النور الحقيقي، أن تشرق فينا حواس النور ولا تغطينا ظلمات العالم، لكي نسبحك عقليا مع عدم الصارخين نحو قائلين. سبقا بلغت عيناي وقت الساحة لأتلو جميع أقوالك. اسمع صوتنا كعظيم رحمتك ونجينا أيها الرب إلهنا حسب رأفتك. يا الله المهتم صانع الخيرات مدبر مختاري حسنا، المدبر القوي للملتجين المتشوق لخلاص ونجاة كل أحد. بصلاحك يأتى لنا الليل، انعم لنا بهذا اليوم ونحن بغير خطية، لنستحق أن نرفع أيدينا إليك أمامك بغير غضب ولا فكر راضي. في هذا السحر سهل طرقنا الداخلية والخارجية بسترك المفرح، لننطق بعدلك كل يوم ونمجد قوتك مع داود النبي. قائلين بسلامك أيها المسيح مخلصنا راقدنا وقمنا لأننا توكلنا عليك. أما هو الحسن وما هو الحلو إلا اتفاق إخوة ساكنين معا، متفقين بمحبة حقيقية إنجيلية كمثل الرسل، مثل الطيب على رأس المسيح النازل على اللحية إلى أسفل الرجلين. يمسح كل يوم الشيوخ والصبيان والفتيان والخدام، هؤلاء الذين ألفهم الروح القدس معا مثل قصارى مسبحين الله كل حين. مزمير وتسابيح وترانيم روحية النهار والليل بقلب لا يفتر. أنت يا أم النور المكرمة والدة الإله، حملت الكلمة غير المحوى، ومن بعد أن ولدتي بقيت عذراء تعظمك بتسبيح وبركات، لأنه بإرادته ومسرة أبيه والروح القدس آتى وخلصنا. ونحن أيضا نطلب أن نفوز برحمة بشفاعتك لدم واحب البشر، البخور المختار الذي لبتولياتك صعد إلى كرسي الآب، أفضل من بخور الشاروبيم والساروفيم يا مريم العذراء. السلام للسماء الجديدة التي صنعها الأب وجعلها موضع راحة لابنه الحبيب، السلام لكرسي الملوك الذي للمحمول على الشاروبيم، السلام لشفيعة نفوسنا أنت بالحقيقة فخر جنسنا، اشفعي فينا وامتلأ نعمة لدم خلصنا ربنا يسوع المسيح، لكي يثبتنا في الإيمان المستقيم وينعم لنا بمغفرة خطايانا. بشفاعة والدة الإله القديسة مريم يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. ألوف ألوف وربوة ربوة رؤساء ملائكة وملائكة مقدسين، وقف أمام كرسي ضابط الكل صارخين قائلين قدوس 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 بالحقيقة المجد والكرامة يليقان بالثالوث. شفاعة جميع صرفوف الملائكة يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. آباؤنا الرسل بشروا في الأمم بإنجيل يسوع المسيح، خرجت أصواتهم إلى الأرض كلها وبلغ كلامهم إلى الأقطار المسكونة. بصلوات سادات الآباء الرسل يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. غير مطمح لك على الرب على جميع صفوف الشهداء.
أنقذهم وخلصهم لأنهم التجوا إليه وعيدوا معه في ملكوته. بصلاة جميع صفوف الشهداء يا ربنا املأنا مغفرة خطايانا. قديسوك يباركونك وينطقون بمجد ملكوتك. ملكوتك يا إلهي ملكوت أبدي وربوبيتك إلى كل الأجيال. بصلوات كفة مصف لابس الصليب والأبرار والصديقين يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. السلام لإلينا بالمتعفف وشيشع التلميذ المختار. المبشر العظيم في كورة مصر مرقس الرسول مدبرها الأول. أنت يا أم الله يا مريم العذراء اطلبي منه عنا يرحم جنسنا. البطريرك العظيم أبونا أنبساويروس الذي أنار التعليم المقدس عقولنا. أبونا المعتمد أنبسكورس حارب عن الإيمان ضد الهرطقة. وكل أبائنا الذين أرضوا الرب بركتهم المقدسة تكن لنا حارسا. بصلاة انعم لنا يا الله بمغفرة خطايانا أعطينا سلاما. Eleisonimes, Otheos, Patiro, Pantocrator, Panagiatrias, Eleisonimes, شويسف نوتين تاني قوم شوبينمان لأنه ليس لنا معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك يأتي ملكوتك تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. تم بخريستوس يسوس Schlimm. Epi prosevki statite. Irini pasi. Etu pneumatisum. Marin shepe moten tot sem perifer besnane fona itefnuti viotem pen choice. O pennuti o pen sotir Isus be Christus je af ereski pazini gon. أفربو إثنيرون أفره إيرون أفشبتنيرو ففتياسو إيرون أفتيتو تينا فنتنشا إهري إطاي أونو ثاين ثوف أون مارنتيهو إيرو فبوس انتباره إيرون خمباي هو إثو أفاين نيوتيرون تبنون خنهريني نيفن إنجبي بانتوكراتوري بشوينس بنو أوتي Prosevek savasti. Kyrie eleison. Efni vevchois efnuti pi pantocrator efiotem penchois o pennuti o pensutir Isus بخريستوس نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. لكي يرحمنا الله يترافع علينا اسمعنا يعيننا ويقبل سؤالات وتلبات قدسي منهم بالصلاح عنا في كل حين ويغفر لنا خطايانا. يا رب ارحم. من أجل هذا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر امنحنا أن نكمل هذا اليوم المقدس وكل أيام حياتنا بكل سلام مع خوفك. كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان ومؤامرات الناس الأشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين انزعها عنا وعن سائر شعبك وعن هذه الكنيسة وعن موضعك المقدس هذا. أما الصالحات والنافعات فارزقنا إياها لأنك أنت الذي أعطيتنا السلطان أن ندوس الحيات والعقارب وعلى كل قوة العدو.
يا ليسون تنوش تمبيوت نمبشيرين ببنف مسواب تترياس سواب نوموسيوس شريتك لسه يا بنتنيا Angelo sceriti parsenus itas ben sotir scerene more eiati cerombe esnesus itas misinan emevnoti bilogos scerene more eiachen oshiri اف واب شريني مريض مافن في اس واب شري ميخائي البينشتن ارشيا انجلو شري غبريل بصوت بفاش نوفي شرين شيروبي ام شرين سي ارفيم شريني تماتيرون بورانيون شرنا كمار تيروس شربي افانجي الستي شربي ابوستولوس افا ماركوس بيسي اوريموس هيتن نبرز فيان تيتس اوتوكوسس اوه اب ماري اب شوي ساري احمد نانم بك فولنتين النوفي اثرنا هو سيرو اوك نمبك يوتنا اغسوس نمبب نفما اسو ابجاكي اكسوتي امون عينان شليل Epi prodotki statite, السلام لجميعكم ولروحك أيضا فلنسأل الله الآب الضابط الكل بربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر اذكر يا رب مرضى شعبي يا رب رحم. You have visited them with mercies and compassion. Heal them. Take away from them and from us every sickness and every malady. The spirit of sicknesses chase away those who have long lain in maladies. Raise up and comfort those who are afflicted by unclean spirits. Set them all free. Those who are in prisons or dungeons, and those who are in exile or captivity, or those who are held in bitter bondage. O Lord, set them all free and have mercy upon them. For you are he who loosens the bound and uplifts the fallen, the hope of those who have no hope and the help of those who have no helper, the comfort of the faint-hearted, the harbor of those in the storm. All souls that are distressed or bound, grant them mercy, O Lord, grant them rest, grant them refreshment, grant them grace, grant them help, grant them salvation, grant them the forgiveness of their sins and their iniquities. As for us too, Lord, the sicknesses of our souls heal, and those of our bodies do cure. O you, the true physician of our souls and bodies, the bishop of all flesh, visit us with your salvation. Lord, have mercy. Again, let us ask God, the Pantocrator, the Father of our Lord, the God and Savior Jesus Christ. We ask and entreat your goodness, O lover of mankind. Remember, O Lord, our fathers and brothers and brethren who are traveling. Lord, have mercy. والذين يضمرون
السفر في كل موضع، سهل طرقهم أجمعين، إن كان في البحار أو الأنهار أو البحيرات أو الطرق المسلوكة أو الجو أو المسافرين بكل نوع، كل أحد بكل موضع ردهم إلى ميناء هادئة، ميناء الخلاص. تفضل يا رب، اصحبهم في الإقلاع واصحبهم في المسير، ردهم إلى منازلهم بالفرح فرحين وبالعافية معافين. اشترك في العمل مع عبيدك في كل عمل صالح، ونحن أيضا يا رب غربتنا التي في هذا العمر احفظها بغير مضرة ولا عاصف ولا قلق إلى الانقضاء. يا رب ورحم. فلنسبح مع الملائكة قائلين: المجد لله في الأعالي والأرض السلام وفي الناس المسرة. نسبحك، نباركك، نخدمك، نسجد لك، نعترف لك، ننطق بمجدك، نشكرك من أجل عظم مجدك أيها الرب مالك على السماوات، الله الآب ضابط الكل، والرب الابن الواحد وحيد يسوع المسيح والروح القدس. أيها الرب الإله حمل الله ابن الآب راح في خطة العالم ارحمنا. يا حامل خطة العالم أقوى طلبتنا إليك. أيها الجالس عن يمين أبيه ارحمنا. أنت وحدك القدوس، أنت وحدك العالي يا رب يسوع المسيح والروح القدس. مجدا لله الآب أمين. أباركك كل يوم وسبح اسمه القدوس إلى أبد الآبدين أمين. منذ الليل الروح تبكر إليك يا إلهي، لأنه ملك يا نور على الأرض. كنت أطلب فطرك لأنك صرت لي معينا. باكرا يا رب تسمع صوتي، بالغداء أقف أمامك وتراني. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي ولد من العذراء ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي صلب عنا ارحمنا. قدوس الله، قدوس القوي، قدوس الحي الذي لا يموت، الذي قام الأموات وصعد إلى السماوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان ولظهر الدهور كلها أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الثالوث القدوس ارحمنا، أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا، يا رب اغفر لنا أثامنا، يا رب اغفر لنا زلتنا، يا رب افتقد مرضى شعبك، اشفيهم من أجل اسمه القدوس. أبائنا وأخواتنا الذين رقدوا رب نايح نفوسهم. يا من هو بلا خطية يا رب ارحمنا، يا من بلا خطية يا رب أعنا. اقبل طلبتنا إليك، لأن لك المجد والعزة والتقديس المثلث. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك أمين. جعلنا مستحقين نقول بشكر: يا أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد أمين. خم بخريستوس يسوس بن شويس أمين. الليلويا. السلام لكن أسألها القديسة الممتلئة مجد العذراء كل حين، ولت له أم المسيح. اصعدي صلواتنا لابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام للتي ولدتنا الروح الحقيقي المسيح لنا العذراء القديسة. اسأل الرب عنا ليسع رحمة نفوسنا ويغفر لنا خطايانا. أيتها العذراء مريم ولدتنا القديسة الشفيعة من جنس البشرية، اشفعي فينا من المسيح الذي ولدتي لكي نعنى بغفران خطايانا. شيرينيوتي بارسينوستيو Oro emina lithini sheref shushon تبنجن Jerusalem. صريفونا إمانويل تنتي هواري بن مفيوت برستاتي سيتنون نارم بين شوي سيسوس بخريستوس تفكان إنه فينا نفول. سبحوا الرب تسبيحا جديدا أيها الشعب محب المسيح إلهنا، لأنه قد تعهدنا بخلاصك صالح حب البشر. نرسل لك التسبيح بأصوات التمجيد يا مخلصنا الصالح، ثبتنا إلى الانقضاء. أعطينا يا رب سلامك ونجنا من أيدي أعدائنا، وأذل مشورتهم واشفي أمراضنا. بارك يا رب إكليل السنة بصلاحك، الأنهار والينابيع والزروع
والأسمار. باركنا في أعمالنا ببركاتك السمائية، وارسل لنا من علوك نعمتك وخيراتك. المتضايق خلصهم، والمسافرين ردهم، والمربوط حلهم، الراقد نيحهم. ارفع غضبك عنا ونجينا من الغلاء ومن فخاخ الشياطين. يا معطي الخيرات نسبح ونمجده ونرفعه بالأكثار. كصالح ومحب البشر حمنا كعظم رحمتك. شبين سوئر سمسيقون خنمت شوسي طارن خيتو. شوف سنفترين تسعوتو ست امبر سيون فين. اسأل الذي ولدتي مخلصنا الصالح أن يرفع عنا هذه الأتعاب ويقرب لنا سلامه. سلام لك أيتها العذراء الملكة الحقية الحقانية. السلام لفخر جنسنا. ولدت لنا عمانوئيل. نسألك اذكرنا أيتها الشفيعة المؤتمنة أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا. نعظمك يا أم النور الحقيقي ونمجد العذراء القديسة مريم ولدة الإله، لأنك ولدت لنا مخلص العالم كله. أتى وخلص نفوسنا. المجد لك يا سيدنا ملكنا المسيح، فخر الرسل، إكليل الشهداء، تهليل الصديقين، ثبات الكنائس، غفران الخطايا. نبشر بالثالوث القدوس لاهوت واحد، نسجد له ونمجده. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. امين. بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب ضابط الكل خالق السماء والأرض ما يرى وما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، واحد مع الآب في الجوهر، الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا عهد بلاس البنطي. تألم وقبر وقام من بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب. صعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه، وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي ليس لممكن انقضاء. نعم نؤمن بالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب، نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق في الأنبياء، وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية، ونعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا. تنجش تفولقات انت أناستاسي انت نيرف موت نمبيون خنت بي أونسنيو آمين. افنوتي ناينان ثشو نايرون شنهيت خارو آمين. ستمرو آمين. Bless us, keep us and help us. Amen. Take away your anger from us, visit us with your salvation, and forgive us our sins. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Shlim Irini pasi Ketum pneumati O Master Lord Jesus Christ, our God, who said to his saintly honored disciples and the holy apostles, many prophets and righteous men have desired to see the things which you see and have not seen them, and to hear the things which you hear and have not heard them. But as for you, blessed are your eyes,
For they see and your ears for they hear. May we be worthy to hear and to act according to your holy gospels through the prayers of your saints. Pray for the Holy Gospel. Lord, have mercy. اذكر أيضا يا سيدنا كل الذين أمرونا وأوصونا أن نذكرهم في توسلاتنا وتضرعاتنا التي نرفعها إليك أيها الرب إلهنا. الذين سبقوا فرقدوا يا رب نيحهم، المرضى اشفهم، لأنك أنت هو حياتنا كلنا وخلاصنا كلنا ورجاؤنا كلنا وشفاؤنا كلنا وقيامتنا كلنا. هللويا هللويا اسمه بكلوم تتيرم به تنتكمت Christus ebshoisiniaro Emni momin, emni sitin, emni karpus Stacite metavovo theo accomplimento agiu evangelium. Bezmarut inje fithni o khenefrane me choisentenigom Kyrie phlogisone ktu kata Lukanage o evangelio tu anagnos ma Zuxasi kereya قفوا بخوفنا أمام الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة معلمنا ماري لوقا البشير التلميذ الطاهر بركاته علينا آمين. من مزامير أبينا داود النبي بركاته علينا آمين. حقي ورحمتي معه وباسمي ارتفع قرنه. حينئذ بالوحي تكلمت مع بنيك وقلت إني وضعت عونا على القوي. هللويا. مبارك الآتي باسم ربي إله القوات أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا ربنا يسوع المسيح الذي له المجد إلى الأبد آمين. فقال له واحد يا رب أقليل هم الذين يخلصون؟ فقال لهم اجتهدوا أن تدخلوا من الباب الضيق، فإني أقول لكم إن كثيرين سيطلبون أن يدخلوا ولا يقدرون. وإذ بلغ أن يقوم رب البيت ويغلق الباب فيبتدئون بالوقوف خارجا وتقرعون الباب قائلين يا رب افتح لنا، فيجيب ويقول لكم لا أعرفكم من أين أنتم. حينئذ تبتدئون تقولون أكلنا قدامك وشربنا وعلمت في شوارعنا. فيقول لكم إني لا أعرفكم من أين أنتم، اذهبوا عني يا جميع فاعلي الظلم. هناك يكون البكاء وصرير الأسنان. متى رأيتم إبراهيم وإسحاق ويعقوب وجميع الأنبياء في ملكوت الله وأنتم مطروحون خارجا، ويأتون من المشارق والمغارب ومن الشمال والجنوب ويتكئون في ملكوت الله. وذا آخرون يكونون أولين وأولون يكونون آخرين. والمجد لله دائما. الذي في
السماوات. يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح صار ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد للأبد أمين. خم بخريستوس إيسوس بن شوي تسكيب العظيم تكريو كلينتي نوبيون سو كيريه روسكم انت يوم تفوقوا آمين. كتب نماتي سو. أيها السيد الرب يسوع المسيح الابن الوحيد وكلمة الله الآب الذي قطع كل رباطات خطايانا من قبل آلامه المخلص المحيي، الذي نفخ في وجه تلاميذه القديسين ورسله الأطهار وقال لهم اقبلوا الروح القدس، من غفرتم لهم خطاياهم وغفرت لهم، من أمسكتم عليه أمسكت. أنت الآن أيضا يا سيدنا من قبل رسلك الأطهار أنعمت على الذين يعملون في الكهنوت في كنيستك المقدسة في كل زمان يغفروا خطايا على الأرض ويربطوا ويحلوا كل رباطات الظلم. الآن أيضا نسأل ونطلب من صلاحك يا محب البشر عن عبيدك أبائي وإخوتي وضعفي هؤلاء منحنين برؤوسهم أمام مجدك الأقدس. ارزقنا رحمتك واقطع كل رباطات خطايانا إن كنا قد أخطأنا لك بشيء، بعلم أو بغير علم أو بجزع القلب أو بالفعل أو بالقول أو بصغر القلب. أنت السيد العارف بضعف البشر كصالح ومحب للبشر. اللهم انعم لنا بغفران خطايانا، باركنا طهرنا حللنا وحال سائر شعبك، املأنا من خوفك، قومنا إلى إرادتك الصالحة المقدسة، أنك أنت إلهنا وملكنا، ونرفع لك المجد والكرامة والعز والسجود الآن. امين. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. امين. هللويا. زوك سبتري كايوكي هاجبنا ماتي كاني كاي كيستوسيون استونيون انا بنتنا وشيبول جي موجي بن شويس يسوس بخريستوس بيت انتك ما تخرسوس بشويسني يارون امني مومين امني سيتين امني كاربوس سوتيمونو ليسون كيريا بلوغيسون امين مويروز مويرون سيميتان يكون يفولكم باسمه خريستوس بنوتي امين السشوبي. يا ملك السلام اعطنا سلامك، قرر لنا سلامك، واغفر لنا خطايانا، لك القوة والمجد والبركة والعزة إلى الأبد أمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير. بالمسيح صار لك الملك والقوة والمجد أبد آمين. The love of God the Father and the grace of His only begotten Son, our Lord, the God and Savior Jesus Christ, the fellowship, gift, and the communion of the Holy Spirit be with you. The peace of the Lord be with you. And with your spirit. Choice Nainan, Hallelujah, Hallelujah. The praise of the third hour and the praise of the sixth hour of this blessed day we offer to Christ our King and our God, beseeching Him to forgive us our sins from the Psalms of our Father David the prophet and the King. May His blessing be upon us all. Amen. فشفيتني وأصعدت من الجحيم نفسي والهابط في الجبر. اتلوا للرب يا جميع القديسين، واعترفوا بذكر قداسته، لأن لحظة في غضبه الحياة وأشاح بك في صباح السرور. أنا قلت في طمأنينتي لا أتزعزع إلى الغد، صرفت وكف عني فسرت قلبي. سمع الرب فرحمني، حملت نوحي، مزقت مسحي وانتقتني سرورا، وكيف لك نفسي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك الليل. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس رب القوة مدخل لنا وثبت مسكونا فلن تتزعزع. كرسيك يا الله منذ البدء أنت هو منذ مرصدك. عجيبة هي أبار البحر وعجيبة
شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي تقديسها إلى طول الأيام. يا جميع اللهم صفقوا بأيديكم وحللوا للبهاء بصمت الابتهال وعالم مطلوب منكم كبير. ترانا ميراثا وجمال صعد الله بتهليل بصمت الله. جلس على كرسي المقدس رأس شهود أعزاء الله قد ارتفعوا الأرض جدا. اللهم باسمك خلصنا بقوتك وارحمنا ليستمع إلى صورة ستركنا بفمه فإن الغرباء قد قاموا علي ولقيا قرب نفسنا من لعل اللهم دورنا عن يرمنا الصلاة من جميع الشدائد من جيتاني ومن أعدائي نزلت عيني ليترأف الله علينا ويبارك ونزمنا. رضيت يا رب عن ردك فتتبعك وغافرت أسام شعبك تواصل رجلك من زمن وتفتح شعبك فأهدك النار ورحمتك. كلام السلام لشعبه ولقديسه والذين رجعوا له من كل بلادهم خلاص قريب من جميع خائفين. لونكسا سيو ثيو سيمون قدوس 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 رب السماوات السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدس وكرمتك من إنجيل معلمنا ماري يوحنا البشير والتلميذ الطاهر بركاته على جميعنا آمين. متى جاء المعزي الروح القدس الذي أرسله الآب باسمي فيعلمكم كل شيء ويذكركم كل ما قلت لكم. سلامي أترك لكم سلامي أنا أعطيكم ليس كما يعطي العالم أعطيكم. لا تضطرب قلوبكم ولا تجزع. سمعتم إني قلت لكم إني أمضي ثم آتي إليكم. لو كنتم تحبونني لكنتم تفرحون لأني أمضي إلى الآب لأن أبي أعظم مني. وقد قلت لكم الآن قبل أن يكون حتى متى كان تأمنون. لست أكلمكم كلاما كثيرا بعد لأن رئيس هذا العالم آتي وليس له في شيء. لكن لكي يعلم العالم أنني أحب أبي وكما أوصاني أبي هكذا أفعل. قوموا ننطلق من ها هنا. أنا هو الكرمة الحقيقية وأبي الكرام. كل غصن فيه لا يأتي بثمر يقطعه وكل ما يأتي بثمر ينقيه ولا يأتي بثمر أكثر. وأنتم من قبل أنقياء من أجل الكلام الذي كلمتكم به وأثبتوا فيه وأنا فيه أيضا فيكم. والمجد لله دائما أبديا آمين. تنوشتم وبارستوس بكيوتناثوس ببنوماثواب جيءك أكسوتيوم النينان روحك القدوس يا رب الذي أرسلته على تلاميذك القديسين رسلك المكرمين في الساعة الثالثة. هذا لا تنزعه منا أيها الصالح لكن جددوا في أحشائنا قلبا نقيا. اخلق فيا يا الله روحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك روحك القدوس لا تنزعه مني. أيها الرب الذي أرسلت روح قدسك على تلاميذك القديسين رسلك المكرمين في الساعة الثالثة. هذا لا تنزعه منا أيها الصالح لكن نسألك أن تجددوا في أحشائنا يا ربنا يسوع المسيح ابن الله الكلمة روحا مستقيما ومحييا. روح النبوة والعفة روح القداسة والعدالة والسلطة أيها القادر على كل شيء لأنك أنت هو ضياء نفوسنا من يضيء لكل إنسان آت إلى العالم ارحمنا. كانين كياي كسوسيون أستونيون آمين. يا والدتي لا أنت الكرمة الحقيقية الحاملة عن قود الحياة نسألك أيتها المملوءة نعمة مع الرسل من أجل خلاص نفوسنا. مبارك الرب إلهنا مبارك الرب يوما فيوما يهيئ طريقنا لأنه إلى خلاصنا. كانين كياي كسوسيون أستونيون آمين. أيها الملك السماء المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والملك كل كنز الصلاحات ومعطي الحياة هلم تفضل حل فينا وطهرنا من كل دنس أيها الصالح وخلص نفوسنا زوك سابتريك هيوكي كما كنت مع تلاميذك أيها المخلص وأعطيتهم السلام هلم أيضا كن معنا ونحن سلامك وخلصنا ونجي نفوسنا. كاني ستوسيو إذا ما وقفنا في هيكلك المقدس نحسبك القيام في السماء. يا والدة الإله أنت هي باب السماء افتح لنا باب الرحمة.
قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي ولد من العذراء ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي صلب عنا ارحمنا. قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي الذي لا يموت الذي قام من الأموات صعد إلى السماوات ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الدهور آمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر لنا خطايانا. يا رب اغفر لنا آثامنا. يا رب اغفر لنا زلتنا. يا رب افتقد مرضى شعبك اشفهم من أجل اسمك القدوس. أبانا وإخوتنا الذين رقدوا يا رب نيح نفوسهم يا من هو بلا خطية. يا رب ارحمنا. يا الذي بلا خطية يا رب أعنا واقبل طلباتنا إليك لأن لك المجد والعزة والتقديس المثلث. يا رب ارحم. يا رب ارحم نبارك امين. جعلنا مستحقين أن نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطنا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير والمسيح صار ربنا لك الملك والقوة والمجد للأبد امين. السلام ولكن نسألك يا القديس الممتع إلى مجدنا العذراء في كل حين والد الإله أم المسيح يسعد صلواتنا لابنك الحبيب ليغفر لنا خطايانا. السلام التي ولدت لنا نور الحقيقة المسيح إلهنا العذراء القديس. اسأل الرب عنا لا يصرف عن أنفسنا ويغفر لنا خطايانا. أية العذراء مريم مولدة الإله القديس الشفيعة على يمين الجنس البشرية اشفعي فينا مع المسيح الذي ولدتي لينا. السلام ولك يا العذراء الملكة الحقيقية الحقانية. السلام لفخر جنسنا ولدت لنا عمانوئيل. نسألك اذكرينا الشفيع المؤتمن أمام ربنا يسوع المسيح ليغفر لنا خطايانا. نقصاسي وثيوسيمون قدوس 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 رب السماوات السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدس وكرمتك من إنجيل معلمنا ماري متى البشير والتلميذ الطاهر بركاته على جميعنا آمين. فلما أبصر الجموع صعد إلى جبل وعندما جلس تقدم إليه تلاميذه وفتح فاه وعلمهم قائلا طوبى المساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات. طوبى الحزان الآن لأنهم يتعزون. طوبى الودعاء لأنهم يرثون الأرض. طوبى الجياع والعطاش الرب لأنهم يشبعون. طوبى الرحماء لأنهم يرحمون. طوبى الأنقياء القلب لأنهم يعينون الله. طوبى لصانع السلام لأنهم يدعون أبناء الله. طوبى المطرودين من أجل البر لأن لهم ملكوت السماوات. طوبى لكم إذا طردوكم وعايروكم وقالوا فيكم من أجل كل شر كاذبين افرحوا وتهللوا لأن أجركم عظيم في السماوات فإنهم هكذا طردوا الأنبياء الذين كانوا قبلكم. أنتم ملح الأرض فإذا فسد الملح فماذا يملح؟ لا يصلح بعد شيء إلا أن يطرح خارجا وتدوسه الناس. أنتم نور العالم. لا يمكن أن تخفى مدينة كائنة على جبل ولا يوقدون سراجا ويضعونها تحت المكيال بل يضعونه على المنارة فيضيء لكل من في البيت. هكذا فليضيء نوركم قدام الناس لكي يروا أعمالكم الصالحة فمجد أباكم الذي في السماوات. والمجد لله دائما أبديا آمين. تنوشتم كويرستوسن بكيوتناثوسن بمنوماثواب جيئك أكسوتيوم النينار. يا رب يا من في اليوم السادس وفي الساعة السادسة سمرت على الصليب من أجل الخطية التي تجرأ عليها أبونا آدم في الفردوس. مزق سك خطايانا أيها المسيح إلهنا وخلصنا. أنا صرخت إلى الله والرب سمعني. اللهم استجب صلاتي ولا ترفض طلبتي. التفت إلي واسمعني عشية وباكر وقت الظهر. كلامي أقول فاسمع صوتي يخلص نفسي بسلام. O Jesus Christ our God, who was nailed to the cross in the 9th hour and killed sin by the tree, and by your death you made alive the dead man whom you created with your own hands and had died in sin. Put to death our pains by your healing and life-giving passions, and by the nails with which you were nailed. Rescue our minds from thoughtlessness of the earthly deeds and worldly lusts, to the remembrance of your heavenly commandments according to your compassion. Since we have no favor nor excuse nor justification because of our many sins, we through you implore to him who was born of you, Theotokos the Virgin, for abundant and acceptable is your intercession with our Savior. O pure Mother, do not exclude sinners from your intercession with him whom you bore. For he is merciful and able to save us, because he suffered for us to deliver us. Let your compassion speedily reach us, for we are exceedingly poor. Help us, O God, our Savior, for the glory of your name. O Lord, deliver us and forgive us our sins, for the sake of your holy name. You wrought salvation in the midst of all the earth. O Christ our God, as you stretched your holy hands on the cross,
Therefore all nations cry out, saying, Glory to you, O Lord. سبتريك إيوك أجيب نماتي نسجد لشخص غير الفاسد يا الصالح، طالبين مغفرة خطايانا يا المسيح إلهنا، لأن بمشيئتك سررت أن تصعد على الصليب لتنجي الذين خلقتهم من عبودية العدو. نصرخ إليك ونشكرك لأنك ملأت الكل فرحا أيها المخلص لما أتيت لتعين العالم. يا رب المجد لك. كانين كايك سوسيون أستونيون آمين. أنت هي الممتلئة نعمة يا والدة الإله العذراء، نعظمك لأن من قبل صليب ابنك انهبط الجحيم وبطل الموت. أمواتا كنا فنهضنا واستحقنا الحياة الأبدية ونلنا نعيم الفردوس الأول. من أجل هذا نمجد بشكر غرير المائت المسيح إلهنا. نعظمك أم نور الحقيقة ونمجدك العذراء القديسة والدة الإله، لأنك ولدت لنا مخلص العالم أتى وخلص نفوسنا. المجد لك يا سيدنا وملكنا المسيح، فخر الرسل، إكليل الشهداء، تهليل الصديقين، ثبات الكنائس، غفران الخطايا. نبشر الثالوث القدوس لاهوت واحد، نسجد له ونمجده. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. امين. بالحقيقة نؤمن بإله واحد، الله الآب ضابط الكل، خالق السماء والأرض، ما يرى ما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور، نور من نور إلى حق من إلى حق، مولود غير مخلوق، مساوم على الآب فجار، الذي كان به كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء، وتأنس وصلب عنا على عهد بلاس البنطي، وتألم وكبر وقام من بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب، وصعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه، وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي لا يسلم مقيم قضاء. نعم نؤمن بالروح القدس رب المحيي البصق من الآب، نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية، ونعترف معودية واحدة ننتظر قيامة الأموات وحياة الدار الآتي. آمين. نسألك يا حمل الله يا حامل خطية العالم كله، اسمعنا وارحمنا واغفر لنا خطايانا. آمين. كيريا ليسون كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون يا رب ارحم. كيريا ليسون ارحمنا يا الله. كيريا ليسون اسمعنا وارحمنا. كيريا ليسون قدوس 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 رب السبوت. السماء والأرض مملوءتان مجدك ورحمتك. ارحمنا الله الآب ضبط كل أيها الثالوث القدوس ارحمنا. أيها رب لا قوات كن معنا لنا لا سلام معين في شدائدنا وضيقتنا سواك. حل واغفر واصلح لنا يا الله عن سيئاتنا التي صنعناها بإرادتنا والتي صنعناها بغير إرادتنا، التي فعلناها بمعرفة والتي فعلناها بغير معرفة، الخفية والظاهرة اغفرها لنا يا رب من أجل اسم القدوس الذي دعي علينا كرحمتك يا رب وليس خطايانا.
وجعلنا مستحقين نقول بالشكر يا أبانا الذي في السماوات تقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الذي غد أعطنا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن المذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد للأبد آمين. مجدا وإكراما ومجدا للثالوث القدوس الآب والابن والروح القدس سلاما وبنيانا لكنيسة الله الواحدة الوحيدة المقدسة الجامعة الرسولية آمين. اذكر يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم أعطهم كلهم الأجر السمائي. صلوا من أجل هذه القرابين المقدسة الكريمة وتقديماتنا والتي يا رب ارحم. هللويا هذا هو اليوم الذي صنعه الرب فلنفرح ونبتهج فيه. يا رب خلصنا يا رب سهل سبلنا مبارك الآتي باسم الرب يا ثواب نوت فسمروت جيف نوتي فيوت في بانتوكراتور اسمروت جيف فونو جنيس شيريسوس بخريستوس بنشويس فسمروت جيف يبنى وما إثواب Εμπαρακλήτων. واحد هو الاب القدوس واحد هو الابن القدوس واحد هو الروح القدس آمين. مبارك الرب الإله إلى الأبد آمين. يا جميع الأمم باركوا الرب ولتباركوا جميع الشعوب لأن رحمته قد ثبتت علينا وحق الرب يدوم إلى الأبد آمين. الليلويا. Oksevet rike ioke agium pneumati keninke aike stosionas toni onon amin alleluia. Ebibros of Kestasite. السلام لجميعكم ولروحك أيضا.
shepemot en tot fin prefer visnane fornait ifnotivioten pen choice of pennuti of pen sotir Jesus Christus, for he has covered us, helped us, guarded us, accepted us to himself, spared us, supported us, and has brought us to this hour. Enthuf onmarintihu erufupus entevareheron, Gempaehu thuafainem neutirun tevenun kenirini niven, enjepi pantukratur, choice pennu oti. Prosofexasti. يا رب ارحم. أيها السيد الرب الإله الضابط الكل، أبا ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال، لأنك سترتنا وأعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وأشفقت علينا وعاضدتنا وأتيت بنا إلى هذه الساعة. اطلبوا لكي يرحمنا الله ويترأف علينا ويسمعنا ويعيننا ويقبل سؤالات وطلبات قديسين منهم بالصلاح عنا في كل حين، ويجعلنا مستحقين أن ننال من شركة الصلاة المقدسة المباركة لمغفرة خطايانا. يا رب Lover of mankind, grant us to complete this holy day and all the days of our life in all peace with your fear. All the all temptation, all the work of Satan, the counsel of wicked men, and the rising up of enemies hidden and manifest, take them away from us and from all your people, and from this table and from this holy place that's yours, but those things which are good and profitable do provide for us. For it is you who have given us the authority to tread on serpents, scorpions, and upon all the power of the enemy. Servants, ministers of this day, the hegumens, the priests, the deacons, the clergy, and all the people, and my weak self, be absorbed from the mouth of the all Holy Trinity, the Father, and the Son, and the Holy Spirit, and from the mouth of the one only Holy Catholic and Apostolic Church,
and from the mouth of the 12 apostles, and from the mouth of the beholder of God, the evangelist, Saint Mark, the apostle and martyr, the patriarch, Saint Severus, our teacher Dioscorus, Saint Athanasius, the apostolic Saint Peter, the holy martyr and high priest, Saint John Chrysostom, Saint Cyril, Saint Basil, and Saint Gregory, and from the mouth of the 318 assembly at Nicaea, the 150 at Constantinople, and the 200 at Ephesus, and from the mouth of our honored Father, the high priest, Pope Abba Tawadros II, and from the mouth of my abject self, for blessed and full of glory is your holy name, O Father and Son and Holy Spirit, now and at all times and to the ages of all ages. Amen. تسامين كتو ابن اضما آتي البولس فصل من رسالة معلمنا بولس الرسول الأولى إلى أهل كورنثوس، بركاته علينا آمين. آمين. وأنا أيضا أيها الإخوة لم أستطع أن أكلمكم كروحين بل كجسدين كأطفال في المسيح. سقيتكم لبنا لا طعاما لأنكم لم تكونوا بعد تستطيعون، بل الآن أيضا لا تستطيعون، لأنكم بعد جسديون. فإنه إذ فيكم حسد وخصام ألستم جسديين وتسلكون بحسب البشر؟ لأنه إذ قال واحدا أنا لبولس وآخر أنا لا لبولس، أفلستم بشريين؟ أنا لأبولس، أفلستم بشريين؟ فمن هو أبولس ومن هو بولس؟ بل خادمان أمنتم بواسطتهما، وكما أعطى الرب لكل واحد. أنا غرست أبولس سقى، لكن الله كان ينمي. إذ ليس الغارس شيئا ولا للساقي، بل الله الذي ينمي، والغارس والساقي هما واحد، ولكن كل واحد سيأخذ أجرته بحسب تعبه. نعمة الله الآب فلتحل على أرواحنا يا إبائي وأخوتي آمين.
A reading from the second epistle of our teacher Peter, may his blessing be upon us, Amen. Simon Peter, a bondservant and apostle of Jesus Christ, to those who have obtained like precious faith with us by the righteousness of our God and Savior Jesus Christ, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, as his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through these you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust, but also for this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge, to knowledge self-control, to self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness brotherly kindness, and to brotherly kindness love. For if these things are yours and abound, you will be neither barren nor unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. For he who lacks these things is short-sighted, even to blindness, and has forgotten that he was cleansed from his old sins. Therefore, brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. Do not love the world or the things in the world passes away and its desires, but he does the will of God shall abide البراكسيس فصل من أعمال آبائنا الرسل الأطهار المشمولين بنعمة الروح القدس، بركاتهم المقدسة فلتكن معنا آمين. آمين. وبعدما سكت أجاب يعقوب قائلا: أيها الرجال إخوتنا، اسمعوني سمعان. قد أخبر كيف افتقد الله أولا الأمم ليأخذ منهم شعبا على اسمه، وهذا توافقه أقوال الأنبياء كما هو مكتوب: سأرجع بعد هذا وأبني أيضا خيمة داود الساقطة، وأبني أيضا ردمها وأقيمها ثانية، لكي يطلب الباقون من الناس الرب، وجميع الأمم الذين دعي اسمي عليهم، يقول الرب الصانع هذا الأمر المعروف منذ الأزل. لذلك أنا أقضي أن لا يثقل على الراجعين إلى الله من الأمم، بل يرسل إليهم أن يمتنعوا عن ذبائح الأصنام والزنا والمخنوق والدم المائت، لأن موسى منذ الأجيال القديمة له في كل مدينة من يكرس به، إذ يقرأ في المجامع في كل سبت. حينئذ رأى الرسل والقصوص وكل الكنيسة أن يختاروا رجالا منهم ليرسلوهم إلى أنطاكيا مع بولس وبرناباس، يهوذا الذي يدعى برسباس
وسيلاس رجلين متقدمين في الإخوة، وكتبوا بأيديهم للرسل والقصوص والإخوة الذين في أنطاكيا وكيليكيا والشام: أيها الإخوة الذين من الأمم افرحوا، لأننا قد سمعنا أن قوما منكم قد خرجوا فأقلقوكم، إذ يميلون أنفسكم بأقوال لم نقلها. فقد رأينا واجتمعنا برأي واحد، واخترنا رجلين وأرسلناهما إليكم مع حبيبنا برناباس وبولس، الناس قد بذلوا أنفسهم على اسم ربنا يسوع المسيح، فأرسلنا معهما يهوذا وسيلاس، وهما أيضا يخبرانكم بهذا القول، لأن الروح القدس قد ارتضى ونحن أيضا ألا نزيد عليكم ثقلا أكثر غير هذه الأشياء الضرورية: احفظوا نفوسكم من ذبائح الأوثان ومن دم الميت والمخلوق ومن الزنا، وهذه إذا حفظتم نفوسكم منها فنعما ما تصنعون. كونوا معافين، لم تزل كلمة الرب تنمو وتكثر وتعتز وتثبت في بيعة الله المقدسة. آمين. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, one God, amen. Today is the 14th day of the blessed month of Tut. May God begin it in goodness and renew it for us in peace and tranquility, while our sins and iniquities are forgiven through the tender mercies of our Lord. O my fathers and my brethren, amen. On this day, Saint Agathon the Stellite departed. He was from the city of Tanis. The name of his father was Martha, and his mother's name was Maryam. Matra, and his mother's name was Maryam. They were righteous and feared God. They loved to give alms and be merciful to the poor and needy. The thought of monasticism was always on his mind. When he was 35 years old, he was ordained priest, and he devoted himself to serve the Holy Church. He asked the Lord Jesus Christ by day and night to facilitate for him departing from this world to go to the desert. The Lord Jesus Christ answered his request, and he went out from the city and came to Ternot, and from there went to the desert. The angel of God appeared to him in the form of a monk who journeyed with him and brought him to the monastery of St. Macarius in Scetis. He came to the holy old man, Abba Abraham, the Abba Georgi. This was in the 7th century, by the end of 7th century. And he became their disciple and remained with them for 3 years. Then they took him before the altar and in the presence of the hegumen, Abba Ioannis, and for 3 days they prayed over the monastic garb. They then ordained him a monk and dressed him with the holy scheme. From that hour he exerted himself with many worships in continuous fasting and prayer, and fought a great fight. He slept on the ground until his skin cleaved to his bones. He read continually the biography of Abba Simon the Stellite. Abba Simon was in north of Syria. And he thought of leading a solitary life. He took counsel with the Holy Fathers concerning that, and they approved his wish, and they prayed for him. He left and came near the city of Sakha. This is like in the middle of Delta, north. Province of Gharbiya, where he dwelt in a small church. The believers built a place for him on a pillar. Pillar means like a rock, some sort of a rock. The believers built a place for him on a pillar, and he went up on it. During his days, a man appeared in whom dwelt an obstinate devil who led many people astray. He sat in the middle of the church. So he fought against him. At the hands of this holy man, Saint Agathon, God worked many miracles of healing sick people and casting out devils.
The devils appeared to him in the form of angels, singing sweet songs and imparting blessings unto him. But by the might of the Lord Jesus Christ, he knew their guile. He made the sign of the cross over them, and they fled away defeated. When God wished to repose him from the labors of this world, he fell sick for a short while and delivered up his soul into the hand of God. The people who had benefited from his sermons and teachings gathered around him and wept bitterly. This Holy Father lived for 100 years, of which he spent 40 years in the world and 10 years in the desert and 50 years in a solitude. Upon that pillar, may his prayers be with us and guard us against all our enemies, and glory be to our God forever. Amen. Agios Os Agios Yesheros Agios Athanatos O Ekbar Senogenetis Eleisonimes Agios Otheos Agios Yesheros Agios Athanatos Ostavrotimes Eleisonimes Agios Otheos Agios Yesheros Agios Athanatos Oanatasicton Metron Keamin Estos oranos eleisonimes los sebetri que ageio nevmati que linte ai que estos eonas toni onon amina gracias eleisonimes Ebe prosovke estasiti. السلام لجميعكم ولروحك أيها السيد الرب يسوع المسيح إلهنا الذي خاطب تلاميذه القديسين ورسله الأطهار المكرمين قائلا إن أنبياء وأبرارا كثيرين اشتهوا أن يروا ما أنتم ترون ولم يروا وأن يسمعوا ما أنتم تسمعون ولم يسمعوا أما أنتم فطوبى لعيونكم لأنها تبصر ولآذانكم لأنها تسمع فلنستحق أن نسمع ونعمل بأناجيلك المقدسة بطلبات قديسي. صلوا من أجل الإنجيل المقدس. يا رب اذكر أيضا يا سيدنا كل الذين أمرونا وأوصونا أن نذكرهم في توسلاتنا وتضرعاتنا التي نرفعها إليك أيها الرب إلهنا. الذين سبقوا فرقدوا يا رب نيحهم، المرضى اشفهم، لأنك أنت هو حياتنا كلنا وخلاصنا كلنا ورجاؤنا كلنا وشفاؤنا كلنا وقيامتنا كلنا. هللويا هللويا اسمه بكلومن تتيروم تنتك مت خريستوس بشويني يارون نمنيموت
نمني سيتي نمني كربوسالي إلو يا الليلويا Stasiti mite fuvusio, accusumintu agios, evangelios. Zmaru tenje fithni uqnefrane mepchoy sentini gom kirie flogisonic to katalu kanage evangelio tu anagnosma. Sasi بخوفين أمام الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة معلمنا لوقا البشير والتلميذ الطاهر بركاته علينا آمين. من مزامير تراتيل أبينا داود النبي والملك بركاته علينا آمين. استمع يا الله طلبتي، أصغي إلى صلاتي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا. باسم رب القوات ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح الذي له المجد إلى الأبد آمين. وكان جموع كثيرة سائرين معه، فالتفت وقال لهم: من يأتي إلي ولا يبغض أباه وأمه وامرأته وأولاده وإخوته وإخواته حتى نفسه أيضا فلا يقدر أن يكون لي تلميذا. ومن لا يحمل صليبه ويتبعني فلا يمكنه أن يصير لي تلميذا. فإنه من منكم يريد أن يبني برجا أفلا يجلس أولا ويحسب النفقة وهل عنده ما يكمله، لئلا يضع الأساس ولا يقدر أن يكمله فيبتدئ جميع الناظرين يهزؤون به قائلين: إن هذا الرجل ابتدأ يبني ولم يقدر أن يكمله. أو أي ملك يمضي إلى محاربة ملك آخر أفلا يجلس أولا ويتشاور هل يقدر أن يلاقي ب10,000 الذي يأتي عليه ب20,000؟ وإلا فما دام بعيدا منه يرسل شفاعة طالبا سلما. فهكذا كل واحد منكم إن لم يترك جميع أمواله فلا يقدر أن يصير لي تلميذا. الملح جيد، فإذا فسد الملح فبماذا يملح؟ فلا لأرض يصلح ولا لمزبلة، بل يلقى خارجا. من له أذنان للسمع فليسمع. والمجد لله دائما. هللويا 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 هللويا. بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب،
Fire enough, Nembethioten Avasos, Nembebnev Maeso, Wabiezentino, Nemshaene. En Sofia Sebros Khomen Kyria Laison Khen Om Esmi. بالحقيقة نؤمن بإله واحد الله الآب ضابط الكل خالق السماء والأرض ما يرى وما لا يرى. نؤمن برب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور. نور من نور إلى حق مولود غير مخلوق واحد مع الآب في الجوهر الذي به كان كل شيء. هذا الذي من أجلنا نحن البشر من أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا عهد بلاس البنطي، تألم وقبر قام من بين الأموات في اليوم الثالث كما في الكتب، صعد إلى السماوات وجلس عن يمين أبيه وأيضا يأتي في مجده ليدين الأحياء والأموات الذي ليس لممكن انقضاء. نعم نؤمن بالروح القدس الرب المحب بثق من الآب نسجد له ونمجده مع الآب والابن الناطق في الأنبياء وبكنيسة واحدة مقدسة جامعة رسولية ونعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا وننتظر قيامة الأموات وحياة الدهر الآتية. آمين. خاطي آبائي وإخوتي سامحوني وصلوا محتاجين عني. يا ابونا سامحنا وحللنا. شليل Ebibros Kestasite. السلام لجميعكم ولروحك يا رئيس الحياة وملك الدهور، اللهم الذي تكثو له كل ركبة ما في السماوات وما على الأرض وما تحت الأرض، الذي الكل مذلول وخاضع بعنق العبودية تحت خضوع قضيب ملكه، الذي تمجد الأجناد الملائكية والطغمات السمائية والطبائع العقلية بصوت لا يسكت ناطق بألوهيته. وإذ سررت بنا نحن أيضا الضعفاء الأرضين أن نخدمك، لا من أجل نقاوة أيدينا لأننا لم نفعل الصلاح على الأرض، بل مريدا أن تعطينا نحن البائسين غير المستحقين من طهرك. اقبلنا إليك أيها الصالح محب البشر، إذ ندنو من مذبحك المقدس ككثرة رحمتك، واجعلنا أهلا للسلام السماء اللائق بلاهوتك والمملوء خلاصا، لنعطيه بعضنا لبعض بمحبة كاملة، ونقبل بعضنا بعضا بقبلة مقدسة. صلوا من أجل السلام الكامل والمحبة والقبلة الطاهرة الرسولية. يا لا بحاسة مرذولة رافضة لمخافتك، ولا بفكر غاش مملوء من شر الخائن، ولا باتفاق نياتنا في الخبث، بل نقبل بعضنا بعضا
برغبة أنفسنا وتهليل قلوبنا، إذ لنا العلامة العظيمة الكاملة التي لمحبة ابنك الوحيد. فلا تطرحنا نحن عبيدك من أجل دنس خطايانا، لأنك أنت العارف كخالق جبلتنا أنه ليس مولود امرأة يتزكى أمامك. فاجعلنا إذن أهلا يا سيدنا بقلب طاهر ونفس مملوءة من نعمتك أن نقف أمامك ونقدم لك هذه الصعيدة المقدسة الناطقة الروحانية غير الدموية صفحا لزلاتنا وغفرانا لجهالات شعبك، لأنك أنت إله رؤوف متحنن. قبلوا بعضكم بعضا بقبلة مقدسة. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. نعم يا رب الذي هو يسوع المسيح ابن الله، اسمعنا وارحمنا. تقدموا على هذا الرسم، قفوا برعدة وإلى الشرق انظروا. نسيت بشفاعة والدة الإله القديسة مريم، يا ربنا املأنا بمغفرة خطايانا. نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس، لأنك قمت وخلصتنا. رحمة السلام ذبيحة التسبيح. الرب مع جميعكم ومع روحك أيضا. ارفعوا قلوبكم هي عند الرب نشكر الرب. مستحق مستحق وعادل، لأنه حقا بالحقيقة مستحق وعادل. أيها الكائن السيد الرب الإله الحق، الكائن قبل الدهور والمالك إلى الأبد، الساكن في الأعالي والناظر إلى المتواضعات،
الذي خلق السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، أبو ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، هذا الذي خلقت به كل شيء ما يرى وما لا يرى، الجالس على كرسي مجده والمسجود له من جميع القوات المقدسة. أيها الجلوس قفوا، الذي يقف أمامه الملائكة ورؤساء الملائكة، الرئاسات والسلطات والكراسي والأرباب والقوات. وإلى الشرق انظروا، أنت هو القيام حولك، الشيروبيم الممتلئون أعينا والسرافيم ذو الستة الأجنحة يسبحونك على الدوام بغير سكوت قائلين. أنصت. الشروبيم يسجدون لك والسرافيم يمجدونك صارخين قائلين قدوس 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 رب الصباوت، السماء والأرض مملوءتان من مجدك الأقدس. Holy, holy, holy indeed, O Lord our God, who formed us, created us, and placed us in the paradise of joy. When we disobeyed your commandment by the deception of the serpent, we fell from eternal life and were exiled from the paradise of joy. You have not abandoned us to the end, but have always visited us through your holy prophets. And in the last days you manifested yourself to us who were sitting in darkness and the shadow of death, through your only begotten Son, our Lord God and Savior Jesus Christ, who of the Holy Spirit and of the Holy Virgin Mary. Amen. Was incarnate and became man, and taught us the ways of salvation. He granted us the birth from on high through water and the Spirit. He made us unto himself an assembled people and sanctified us by your Holy Spirit. He loved his own who are in the world and gave himself up for our salvation unto death, which reigned over us, whereby we were bound and sold on account of our sins. He descended into Hades through the cross. Amen. وقام من بين الأموات في اليوم الثالث وصعد إلى السماوات وجلس عن يمينك أيها الآب، ورسم يوما للمجازاة، هذا الذي يظهر فيه ليدين المسكونة بالعدل ويعطي كل واحد فواحد
بحسب أعماله كرحمتك يا رب وليس كخطايانا. ووضع لنا هذا السر العظيم الذي للتقوى، لأنه فيما هو راسم أن يسلم نفسه للموت عن حياة العالم. He took bread into his holy hands, which are without spot or blemish, blessed and life-giving. We believe that is true. Amen. He looked up towards heaven to you, God, who are his Father and Master of everyone, and when he had given thanks, Amen. he blessed it. Amen. He sanctified it. Amen. We believe, we confess, and we glorify. He broke it and gave it to his own holy disciples and saintly apostles, saying, "Take, eat of it, all of you, for this is my body which is broken for you and for many, to be given for the remission of sins. This do in remembrance of me." This is true. Amen. وهكذا أيضا الكأس بعد العشاء مزجا من عصير الكرمة والماء وشكرا. آمين. وباركها. آمين. وقدسها. آمين. وأيضا نؤمن ونعترف ونمجد. وأعطاها أيضا لخواص التلاميذ القديسين ورسل الأطهار قائلا: خذوا اشربوا منها كلكم، لأن هذا هو دمي الذي للعهد الجديد الذي يسفك عنكم وعن كثيرين يعطى لمغفرة الخطايا. هذا اصنعوه لذكري. وهذا هو أيضا بالحقيقة لأن كل مرة تأكلون من هذا الخبز وتشربون من هذه الكاس تبشرون بموتي وتعترفون بقيامتي وتذكرونني إلى أن آجي. آمين آمين آمين. بموتك يا رب نبشر وبقيامتك المقدسة
المقدسة وصعودك إلى السماوات نعترف نسبحك نباركك نشكرك يا رب ونتضرع إليك يا إلهنا. فيما نحن أيضا نصنع ذكرى آلامه المقدسة وقيامته من بين الأموات صعود إلى السماوات وجلوسه عن يمينك أيها الآب وظهوره الثاني الآتي من السماوات المخوف المملوء مجدا نقرب لك قرابينك من الذي لك على كل حال ومن أجل كل حال وفي كل حال. اسجدوا لله بخوف ورعدات نسبحك نباركك نخدمك يا رب ونسجد لك. رزق من آمين. ونسألك أيها الرب إلهنا نحن عبيدك الخطاة غير المستحقين نسجد لك بمسرة صلاحك ليحل روحك القدوس علينا وعلى هذه القرابين الموضوعة ويطهرها وينقلها ويظهرها قدسا لقديسيك. وهذا الخبز يجعله جسدا مقدسا له. آمين. وهذه الكأس أيضا دما كريما للعهد الجديد الذي له. وأيضا آمين. يعطى لمغفرة الخطايا وحياة أبدية لمن يتناول منه. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. نعم نسألك أيها المسيح إلهنا ثبت أساس الكنيسة. كيريا ليسون. وحدانية القلب التي للمحبة فلتتأصل فينا. يا رب ارحم. لينمو بر الإيمان سهل لنا طريق التقوى. كيريا ليسون. الرعاة اضبطهم والذين يرعونهم ثبتهم. يا رب ارحم. أعطي بهاء للإكليروس نسكا للرهبان والراهبات. كيريا ليسون. طهارة للذين في البتولية حياة صالحة للذين في الزيجة. يا رب ارحم. رحمة للذين في التوبة صلاحا للأغنياء. كيريا ليسون. دعة للفضلاء معونة للمساكين. يا رب ارحم. الشيوخ قوهم والذين في الحداثة أدبهم. كيريا ليسون. غير المؤمنين ردهم ولتنقضي انقسامات الكنيسة. يا رب ارحم.
حل تعاظم أهل البدع، ونحن كل نحسبنا في وحدانية التقوى. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. اجعلنا كلنا مستحقين يا سيدنا أن نتناول من قدساتك طهارة لأنفسنا وأجسادنا وأرواحنا، كي نكون جسدا واحدا وروحا واحدا، ونجد نصيبا وميراثا مع جميع القديسين الذين أرضوك منذ البدء. اذكر يا رب سلامة كنيستك الواحدة الوحيدة المقدسة الجامعة الرسولية. يا رب ارحم. هذه التي اقتنيت لك بالدم الكريم الذي لمسيحك، احفظها بسلام، وجميع الأساقفة الأرثوذكسيين الذين فيها. وأولا نذكر يا رب أبانا الطوبى والمكرم رئيس الأساقفة بطريركنا البابا أنبا تواضروس. يا رب ارحم. الذين يفصلون معه كلمة الحق بالاستقامة، أنعم بهم يا رب على كنيستك المقدسة، يرعون قطيعك بسلام. اذكر يا رب أبانا القمامسة والقسوس الأرثوذكسيين والشمامسة. يا رب ارحم. And all the servants and all who are in virginity and the purity of all your faithful people, remember, O Lord, to have mercy upon us all. Have mercy upon us, O God, the Father, the Pantocrator. Remember, O Lord, the salvation of this your holy place and every monastery of our Orthodox fathers. Lord, have mercy. And those who dwell therein in God's faith, graciously accord, O Lord, to bless the air of heaven, the fruits of the earth, the waters of the rivers, the seeds, the herbs, and the plants of the field, the sea. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Raise them to their measure according to your grace. Give joy to the face of the earth, means furrows be abundantly watered and its fruits be plentiful. Prepare it for sowing and harvesting. Manage our lives as deemed fit. Bless the crown of the year with your goodness for the sake of the poor of your people, the widow, the orphan, the traveler, the stranger, and for the sake of all of us who entreat you and seek your holy name. For the eyes of everyone wait upon you, for you give them their food in due season. Deal with us according to your goodness, O you who give food to all flesh. Fill our hearts with joy and gladness, that we too, having sufficiency in everything, always may abound in every good deed. Lord, have mercy. يا رب الذين قدموا لك هذه القرابين والذين قدمت عنهم والذين قدمت بواسطتهم، أعطهم كلهم الأجر السمائي. صلوا من أجل هذه القرابين المقدسة الكريمة وتقديماتنا والذين قدموها. يا رب الوحيد أن نشترك في تذكار قديسيك. تفضل يا رب أن تذكر جميع القديسين الذين أرضوك منذ البدء، آبانا الأطهار وسائر الآباء والأنبياء والرسل والمبشرين والإنجيليين والشهداء والمعترفين وكل أرواح الصديقين الذين كملوا في الإيمان، وبالأكثر القديسة المملوءة مجدا العذراء كل حين، والدة الإله القديسة الطاهرة مريم
مريم التي ولدت الله الكلمة بالحقيقة. قديس يوحنا السابق وشهيد القديس استيفانوس رئيس شمامسة وأول الشهداء وناظر الإله الإنجيلي مرقس الرسول الطاهر والشاهد والبطريرك القديس ساويروس معلمنا ديوسقورس القديس أثناسيوس الرسولي والقديس بطرس خاتم الشهداء ورئيس الكهنة قديس يوحنا ذهبي الفم القديس ثيودوسوس القديس ثيوفيلوس القديس ديمتريوس قديس كيرلس القديس باسيليوس والقديس غريغوريوس الناطق بالآيات القديس غريغوريوس الصانع العجائب والقديس غريغوريوس الأرماني 318 مجتمعين بنقيا 150 بمدينة القسطنطينية 200 بأفسس وأبانا الصديق العظيم الأنبا أنطونيوس البار الأنبا بولا والثلاثة مقرات القديسين وجميع أولادهم لباس الصليب أبانا أنبا يحنس القمص وأبانا أنبا بيشو البار الرجل الكامل الحبيب خلصنا الصالح كل مصاف قديسيك أولى الذين بسؤالاتهم وطلباتهم ارحمنا كلنا معا وانقذنا من أجل اسمك القدوس الذي دعي علينا. والقارئون فليقولوا أسماء أبائنا البطارقة القديسين الذين رقدوا. الرب ينيح نفوسهم أجمعين واغفر لنا خطايانا. بركاتهم المقدسة تكن معنا آمين. المجد لك يا رب يا رب لك المجد يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب باركنا يا رب نيحهم آمين. Whose souls you have taken, repose them in the paradise of joy, in the region of the living forever, in the heavenly Jerusalem, in that place. And we too, who are sojourners in this place, keep us in your faith, and grant us your peace unto the end. As it was and shall be, it is from generation to generation and until the ages of the ages. Amen.
throughout the way into your kingdom, that as in this also in all things your great and holy name be glorified, blessed, and exalted in everything, honored and blessed, with Jesus Christ, your beloved Son, and the Holy Spirit. Peace be with you all. And with your spirit. Again, let us give thanks to God, the Pantocrator, the Father of our Lord God and Savior Jesus Christ, for he also has made us worthy now to stand in this holy place, to lift up our hands and to serve his holy name. Let us also ask him to make us worthy of the communion and partaking of his divine and immortal mystery. Amen. Soma ethua. Tenoshtem bexoma es oa. في Χριστός εν γεπί Παντοκράτορ ευτσόης πενούτη. Αμήν, αμήν, εμπρός αφέξαστε. Κύριε ελέησον. Assalamu ligamiaikum. ولروحك أيضا. هكذا بالحقيقة تألم كلمة الله بالجسد وذبح وانحنى بالصليب، وانفصلت نفسه من جسده، إذ لاهوته لم ينفصل قط لا من نفسه ولا من جسده. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. وطعن في جنبه بالحربة وجرى منه دم وماء غفرانا لكل العالم، وتخضب بما جسده، وأتت نفسه واتحدت بجسده، وعوض الخطية المحيطة بالعالم مات الابن بالصليب، وردنا من التدبير الشمالي إلى اليمين، وأمنا ووحد بدم صليبه، وألف السمائين مع الأرضين، الشعب مع الشعوب والنفس مع الجسد، وفي اليوم الثالث قام من القبر. كريا ليسون كريا ليسون يا رب ارحم. واحد هو عمانوئيل، وغير مفترق من بعد الاتحاد، وغير منقسم إلى طبيعتين،
هكذا نؤمن وهكذا نعترف وهكذا نصدق أن هذا الجسد لهذا الدم وهذا الدم لهذا الجسد. كيريا ليسون كيريا ليسون يا رب ارحم. You are Christ our God, who for our sake were pierced in your side with a spear on the heights of Golgotha in Jerusalem. You are the Lamb of God who takes away the sin of the world. Absolve us of our transgressions and forgive our sins and make us stand at your right hand side. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Lord have mercy. يا الله أبا ربنا يسوع المسيح الذي من الكروبيم يتبارك ومن السرافيم يتقدس ومن ألوف وربوات الخدام الناطقين يتعظم، الذي يقدس ويكمل القرابين وتكميل الأثمار التي قدمت لك رائحة لذيذة. قدس أيضا أجسادنا وأنفسنا وأرواحنا كلنا، كي بقلب طاهر ووجه غير مخزي ندعوك يا الله الآب السماوي ونصلي قائلين جبنيو. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي الغد أعطينا اليوم، واغفر ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا المذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. خم بخريستوس إيسوس بن شويس تسقيفا لا سيمون تكريك لناتي إنوبيون سو كيريه بروس خومين ثيوم تفوفو آمين. إيريني باسي كتب نغماتي سو فليكن يا سيدي عبيدك أبائي وأخوتي وضعفي محللين من فمي بروحك القدوس أيها الصالح محب البشر. يا حامل خطية العالم ابدأ بقبول توبة عبيدك منهم، نورا للمعارف وغفرانا لخطاياك. أنت إله رؤوف ورحوم، أنت طويل الأناة وكثير الرحمة وبر، إن كنا قد أخطأنا لك بالقول أو بالفعل فسامح واغفر لنا كصالح محب البشر. حالنا وحال سائر شعبك من كل خطية، من كل لعنة، من كل جحود، ومن كل يمين كاذب، من كل ملاقات الهراتق والوثنين. أنعم لنا يا سيدنا بعقل القوة فهم لنهرب إلى التمام من كل أمر رديء المضاد. نحن أن نصنع مرضاتك كل حين، اكتب أسماء قدسك في ملكوت السماوات بالمسيح يسوع رب. كل من طلب أن نذكرهم أمامك يا رب، واحد واحد باسمه، واحدة باسمه. الهدوء والطمأنينة في البيت. ضعفي أنا أيضا اغفر لي خطاياي الكثير، حيث كثر الإثم فلتكثر من أجل خطاياي خاصة ونجاسات قلبي. لا تمنع شعبك من نعمة روحك القدس حالنا حال سائر شعبك. سلام كنيستك الواحد الوحيد بابا الأنبا تودروس الثاني حفظنا وحفظنا. اذكر يا رب اجتماعاتنا باركها، فلنستعكن مع روحك ننصت بخوف الله. امين. كريا ليسون كريا ليسون كريا ليسون. القدسات للقديسين
آمين. مبارك الرب يسوع المسيح ابن الله وقدوس الروح القدس. آمين. واحد هو الاب القدوس، واحد هو الابن القدوس، واحد هو الروح القدس. آمين. السلام لجميعكم ولروحك أيضا. The holy body and the precious true blood of Jesus Christ, the Son of our God. Amen. آمين. مقدس وكريم جسد ودم حقيقي ليسوع المسيح ابن إلهنا. آمين. آمين. Somanen pi esno fenteman wil pennuti fai pechenu methmi. Amin. آمين. تناتي. آمين آمين آمين. أؤمن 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 وأعترف للنفس الأخير أن هذا هو الجسد المحيي الذي أخذه ابنك الوحيد الجنس ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح من سيدتنا وملكتنا كلنا والدة الإله القديسة الطاهرة مريم، جعله واحدا مع لاهوته بغير اختلاط ولا امتزاج ولا تغيير، واعترف الاعتراف الحسن من بيلاطس البنطي سلم عنا على خشبة الصليب المقدسة بإرادته وحده عنا كلنا. بالحقيقة ومن أن لاهوته لم يفارق ناسوته لحظة واحدة ولا طرفة عين، يعطى عنا خلاصا وغفرانا للخطايا وحياة أبدية لمن يتناول منه. من أؤمن أن هذا هو بالحقيقة. آمين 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 آمين. أؤمن أن هذا هو بالحقيقة. آمين. اطلبوا عنا وعن كل المسيحيين الذين قالوا لنا من أجلهم اذكرونا في بيت الرب. سلام ومحبة ربنا يسوع المسيح تكون معكم. رتلوا بنشيد هللويا. صلوا من أجل التناول باستحقاق من هذه الأسرار المقدسة الطاهرة السمائية يا رب وارحم. صاسي كريا زوج صاسي الليلويا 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 الليلويا. بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب. سبحوا الله في جميع قدسي. هللويا هللويا. بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب. سبحوا في جلد قوتي. هللويا هللويا. بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب. سبحوا على مقدرته.
هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوك كثرة عظمته هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوا بصوت البوق هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوا بمزمار وقيثار هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بضفوف وصفوف مبارك الآتي باسم الرب مبارك الآتي باسم الرب سبحوه بضفوف وصفوف هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه بأوتار وأرغون هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه باسنق حسنات الصوت هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب سبحوه باسنق التهليل هللويا هللويا بارك إكليل هذه السنة بصلاحك يا رب كل نسمة فلتسبح اسم الرب إلهنا هللويا اسمه بكلو من تتيرم بي تنتك مت خريستوس شويزوك سبت ريك ايو كي اجيو ابن فماتي هللويا اسمه بكلو من تتيرم بي تنتك Χριστός εψός και νικαίοι και στος αιώνας των αιώνων. Αμήν.
لويا اسمه بيكلو من تتيرم بيهتن انتك مت خريستو سيب شويس هللويا هللويا سيوس سيوس ايمون هللويا اسمه بيكلو من تتيرم بيهتنتك مت خريستوس شويس هللويا هللويا إيهوفا بالنوتي بي هللويا إيسوس بخريستوس شو إني إيدين وتمرون أو ناينان عروس الفادي القبطية وضية لادي المصرية بمحبة قلب النارية أهواك يا أرثوذكسية أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماها الحق قوي يا أمي حبك أحياني آلامك بذرة إيماني قد جزت يا أم الأزمان وخرجت خروج شجعان أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بحماها الحق قوي ضربوك الأعداء طردوك سجنوك وأيضا قتلوك وطعام وحوش جعلوك ولكل عذاب دفعوك أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماء الحق قوي يا أمي كم كنت أمينة وبحب عريسك مفتونة أسراره عندك مكتونة وبقوته أنت مصونة أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماها الحق قويم ما أحلى أم المطرودة من أجل الفادي وعبيده يا سعد معطيك وداده من ينهض بيعة أجداده أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماء الحق قوي ما أحلى أم المطرودة من أجل الفادي وعبيده يا سعد معطيك وداده من ينهض بيعة أجداده أم الشهداء جميلة
أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماها الحق قوي يا ليت فؤادي يهواك كي أحيا في ظل حماك وأطارد دوما أعداك وأجدد أيام سباك أم الشهداء جميلة أم الشرفاء نبيلة عبرت بحر الألمات حفظت بدماها الحق قوي يا أمي أثرك في الوادي وحنانك يغلي في فؤادي ها عهد وفائي وودادي أنا أخدم بيعة أجدادي أم الشهداء جميلة أم لا عبرت بحر الألمات حفظت بدماء الحق قويم يا أمي أثارك في الوادي وحنانك يغلي في فؤادي ها عهدي وفائي وودادي أن أخدم بيعة أجدادي. نفران أميوت نمشير زمرات نجيب نوتي بيوت بيكون تقاطع زمرات نجيب النوم نقدر نكرهنا يا ملاك هذه الذبيحة الصاعد إلى العلو بهذه التسبيحة اذكرنا قدام المجد لله في العالي والأرض السلام وبالناس والنصارى أمين الليلويا زوج سابتريك أيوك أجيب نفماتي كانك أيك استوسيون أونونا من تنوشي بولينغو إموجي وبن شويسيس أخير اسمه بيكلو متتيرون بي هيتنتك ميت كريستوس بشويني يا أوروني مؤمن مني ستين مني كاربو صوتمونو نايناي كريالاي سون كريا فلوغي سون امين اسمو هيرو استيميتانيا كوني بلغم باسمو ليترأف الله علينا وليباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا يا رب خلص شعبك بارك ميراثك ارعاهم وارفعهم إلى الأبد ارفع شأن المسيحيين بإشارة الصليب المحيي احفظهم في الإيمان المستقيم بالمجد والكرامة كل أيام حياتهم واجعلهم في المحبة التي تفوق كل شيء والسلام الذي يعلو كل عقل بالسؤالات والطلبات التي ترفعها عنا كل حين والدة الإله القديسة العذراء مريم كافة مصاف الملائكة والأنبياء والرسل والشهداء والقديسين والسواح والعباد والنساك المجاهدين والذين أرضوا الرب أعمالهم الصالحة كل حين وبركة ملاك هذا اليوم وبركة القديس ماري مرقس وجميع قديسي هذه البيعة وبركة السيدة العذراء مريم أولا وآخرا بركاتهم المقدسة ونعمتهم وقوتهم وهبتهم ومحبتهم ومعونتهم فلتكن معنا بخريستوس بالنوتي امين سشوبي يا ملك السلام أعطنا سلامك قرر لنا سلامك واغفر لنا خطايانا لك القوة والمجد والبركة والعزة إلى الأبد آمين. اللهم اجعلنا مستحقين أن نقول بالشكر أبانا الذي في السماوات يتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض خبزنا الذي للغد أعطنا اليوم اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا أن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. محبة الله الآب ونعمة الابن الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح شركة موهبة وعطية الروح القدس تكون معكم امضوا بسلام. سلام الرب يكون معكم.
يوم الجمعة بالليل إن شاء الله هيبقى عشية عيد الصليب، هنصليه في كنيسة الملاك. عشية عيد الصليب يوم الجمعة من الساعة 7 ل 8:30. ويوم السبت عيد الصليب القداس برضه هيبقى في الملاك من الساعة 8 للساعة 11. يوم السبت في القداس بتاع عيد الصليب من 8 ل 11 في كنيسة الملاك. هننزل تحت ناكل لقمة وبعدين نطلع ناخد درس الإنجيل الساعة 1. نكمل مع بعض رسالة رومي.
ثانك يو. يعني واقول انا اللي واقع مني ايه. خدت لقمة بركة يا سيدي.
بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. بنعمة ربنا نكمل مع بعض دراستنا في رسالة روميا. احنا وصلنا في الإصحاح 8 لحد الآية المشهورة اللي هي: نحن نعلم أن كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبون الله. بس عشان نربط اللي فات باللي احنا فيه دلوقتي، ان احنا كنا بنتكلم على ان احنا خدنا روح ربنا سكن فينا وبقينا اعضاء في جسد المسيح بالمعمودية، والروح ده بيشتغل بنشاط جوانا، بيشفع فينا، بيوصلنا بحضن الآب، وبينقل لنا كل ما للمسيح، علشان زي ما هو قال: يأخذ مما لي ويخبركم. والروح ده بيشتغل جوانا علشان خاطر يحيينا. يقول لك: الروح الذي أقام يسوع من الأموات إذا كان ساكن فينا فهو يحيي أجسادنا المائتة. وبعد كده لازم احنا نعيش حسب الروح، ما نعيش حسب الجسد. إن عشتم حسب الجسد فستموتون، ولكن إن كنتم بالروح تميتون أعمال الجسد فستحيون. وإذا كنا إحنا أولاد الله وبقينا أولاد الله بالتبني بعد ما ثبتنا في المسيح وسكن فينا روحه، فالابن يرث، الأبناء يبقوا ورثة مع المسيح. وبعدين السكة بتاعتنا فيها آلام ورفض أحيانا من العالم زي ما المسيح اترفض، لكنه أيضا في نهاية مجد. إن كنا نتألم معه فلكي نتمجد معه. وآلام الزمان الحاضر لا تقاس بالمجد العتيد أن يستعلن فينا. وجينا عند الآية 19، أنا بلخص بسرعة. جينا عند الآية 19 اللي هي: انتظار الخليقة يتوقع استعلان أبناء الله. قلنا أن الخليقة تنتظر بفارغ الصبر تجلي أبناء الله، تجلي أبناء الله واكتمال خلاصهم. فالخليقة أيضا ستعتق من عبودية الفساد إلى حرية مجد أولاد الله. أو بترجمة أخرى أن الخليقة نفسها سوف تتحرر من عبوديتها للفساد وتتمتع بالحرية المجيدة التي لأبناء الله. وعرفنا أن احنا خدنا بكورة الروح، لكن احنا بالرجاء خلصنا، يعني لأننا في الرجاء قد نلنا الخلاص، في رجائنا في اكتمال الخلاص في الحياة الأبدية في المجيء الثاني بتاع السيد المسيح. والروح القدس بيشتغل جوه قلبنا، ينقي قلوبنا وبيشفع فينا بتنهدات لا ينطق بها، بيعلمنا ان احنا نصلي، وبيتحرك جوانا علشان نطلب الملكوت وعشان نطلب ان احنا نبقى شبه المسيح في كل حاجة. لأنه بحسب مشيئة الله يشفع في القديسين. احنا كنا وقفنا هنا. بحسب مشيئة الله يشفع في القديسين، يعني هو عايز يجملنا بحسب خطة الله من أجلنا. خطة الله من أجلنا هنعرفها دلوقتي في الآيتين الجايين الجمال دول. إن احنا نكون مشابهين لصورة المسيح. هي دي خطة الله من أجلنا، إن احنا نكون مشابهين لصورة المسيح في المحبة، في القداسة، في الوداعة، في التواضع، في كل حاجة نبقى مشابهين لصورة المسيح. ونحن نعلم أن كل الأشياء تعمل معا للخير للذين يحبون الله الذين هم مدعوون حسب قصده. ده إيماننا إن كل حاجة ربنا بيحولها لخيرنا. كل الأمور تعمل معا للخير. تعمل معا يعني ساعات إحنا نكون شايفين من زاوية واحدة ومش شايفين الزوايا التانية، فمش فاهمين، نقول: طب ودي ليه كده؟ ليه يا رب تسمح بدي؟ لا، دي للخير. دي هتعلمنا حاجة ما كانش ممكن نتعلمها بطريقة تانية. لا، دي مع دي هتكسبنا حاجة ما كانش ممكن ناخدها. لازم كله مع بعض. ساعات احنا نظرتنا بتبقى قاصرة، لكن المفروض ان احنا بالإيمان نقبل كل شيء من ايد ربنا، واثقين ان كل الاشياء تعمل معا للخير.
في يوم من الأيام بولس الرسول كانت الآلام موجعة بالنسبة له، شوكة في الجسد، مرض صعب، فيقول تضرعت إلى الله 3 مرات، فربنا قال له لا، تكفيك نعمتي لأن قوتي في الضعف تكمل، تكفيك نعمتي. طب وانت فهمت ايه بعد كده يا معلمنا بولس؟ قال ايوه انا فهمت، لئلا ارتفع بفرط الاعلانات اعطيت شوكة في الجسد. ده ربنا كان عايز يحفظني في الاتضاع، ربنا كان عايز يحميني من المجد الباطل، بيعمل معجزات بشكل حتى من غير ما هو يقصد، من غير ما هو يرتب ولا يصلي. الناس كانت تاخد المناديل والعصائب من على جسده تشفي الأمراض وتخرج الأرواح الشريرة. فإيه القوات؟ حتى في سفر الأعمال يسميها، يقول لك كان الله يصنع على يدي بولس قوات غير المعتادة. يعني المعتادة إيه؟ يعني هيصلي، هيحط إيديه، هيرشم بالزيت، مش كده؟ زي ما السيد المسيح علم التلاميذ، كانوا بيروحوا يرشموا الناس بالزيت. طب امال ايه القوات الغير المعتاده دي؟ معجزات غير معتاده. بطرس يعدي ظله يخفف يشفي الامراض، بولس الرسول ياخدوا المناديل والعصائب تشفي الامراض وتخرج الارواح الشريره. طيب وبعدين والانسان ضعيف وذاته دي مزعجه، عايزه تاخد شويه مجد، عايزه تاخد شويه كرامه، عايزه الاسم يبرز كده، أنا بقيت أفضل من غيري. مين بيعمل اللي أنا بعمله؟ مين بيتكلم زي ما أنا بتكلم؟ مين مشهور زيي؟ الذات دي فظيعة، ممكن تضيع الإنسان، تخليه ينحرف تماما عن الطريق. بدل ما يمجد ربنا يغذي ذاته، بدل ما يمجد ربنا يكون سبب بنيان وسلام وفرح للآخرين، هو بيبني ذاته. فربنا راح عطيله شوكة في الجسد. فهم بعد شوية لما صلى وقبل من ايد ربنا، فهم، فراح قايل ايه في الاخر؟ قال أصر بالضعفات والضرورات والشتائم والضيقات والاضطهادات، لأنه حينما أنا ضعيف فحينئذ أنا ايه؟ قوي. فهم، لما أكون ضعيف نعمة ربنا تسندني، لكن لما أكون شايف نفسي قوي، لو أنا بزيد هو ينقص، لو أنا أنقص هو إيه؟ يزيد في حياتي. فكل الأشياء تعمل معا للخير. لابد إن احنا ندرك إن كل حاجة ربنا بيسمح بيها في حياتنا هي لخلاصنا، هي لتقديسنا، هي لنمونا الروحي، هي لمنفعتنا، هي للخير. كل الأشياء تعمل معا للخير. ولذلك هتلاقي معلمنا بولس الرسول طبعا بعد الرسالة دي وبعد لما أعطي شوكة في الجسد بسنين، يعني وهو في السجن في روما بعد الرسالة دي وبعد رسالة كورنثوس يمكن ب7 سنين ولا حاجة، بيقول إيه؟ بيقول أنا بموت أو بحياة تعلمت إن أنا أستفضل وأن أجوع، وأن في كل الأوقات أنا أستطيع كل شيء في المسيح الذي يقويني. إذا كنت في احتياج، أو إذا كان عندي حاجات فاضلة وزيادة، إذا كنت في بجوع أو شبعان، إذا كنت في ظروف كويسة أو في ظروف صعبة، في كل الأحوال أنا أفرح. طب يا بولس الرسول، أنت مش زعلان إنك محبوس ظلم ومستني للمحاكمة ظلم؟ قال أبدا، أموري آلت بالأكثر إلى تقدم الإنجيل. يعني أنت تتظلم الظلم ده كله وما انتش زعلان؟ لا، قال أموري قد آلت بالأكثر إلى تقدم الإنجيل. اوعوا تفتكروا إنه الدنيا دي ماشية من غير ضابط الكل، من غير اللي بيرتب كل حاجة وبيحاول كل حاجة للخير. حتى أخطأنا يطلع لنا منها دروس نافعة،
حتى ضعفاتنا يسندنا ويشتغل من خلالها ويتمجد فيها، يتمجد. مرض ووجع وقروح، يقول لك في مناديل وعصائب، يعني في قروح. انا بتصور، يعني انا مش عارف طبيعه المرض ايه، محدش قدر يعني ياكد ايه نوع المرض، في افتراضات يعني. لك هي دي تبقى للخير؟ قال دي تعمل معجزات، دي تخلي ربنا يتمجد، وتخلي الناس تيجي تسمع كلمه ربنا لما يخفوا من امراضهم. فعايزين دايما نكون حاطين في بالنا كل الاشياء تعمل معا للخير. الناس الكويسين اللي حوالينا والناس المتعبين ربنا بعتهم لنا علشان نتعلم، علشان للخير. الظروف الصعبة والظروف الكويسة، الاحتياج المادي والخير المادي، الأمراض والأوجاع، الخسارة أو الربح، كل الأشياء تعمل معا. زي إيه؟ بتشوفوا كده دواء تلاقي المكونات تلاقيها تركيبة، مش كده؟ تركيبة. زمان كانوا الصيادلة يعملوها بنفسهم، التركيبات دي يحط مقدار كذا على مقدار كذا على مقدار كذا عشان يعمل تركيبة تدي مفعول هايل. دلوقتي شركات الأدوية اللي بتقوم بالمهمة يحطوا تركيبات كده، بس حتى لحد دلوقتي الصيادلة في أمريكا يحطوا برضو مقدار قد كده على مقدار قد كده، ويحسبوا الدواء ده الفاعلية بتاعته تبقى لما آخد قد كده لكل جرام أو كل كيلو للجسم. فلو أقل من كده ما يبقاش فعال، لو أزيد من كده يبقى توكسيك دوز، تبقى جرعة سامة. فتلاقي كل حاجة محسوبة بالملي جرام. إذا كان ده في الأدوية المادية، وتلاقي الدواء علشان يجيب التأثير بيعملوا له تركيبة، يقول لك ده ما يتحطش مع ده لكن ده مع ده يشتغلوا كويس قوي، ويدوا تأثير أكبر من لو كان ده لوحده. التركيبة دي هي التركيبة اللي ربنا بيستخدمها في حياتنا، هي دي الظروف اللي ربنا بيستخدمها في حياتنا، التركيبة اللي احنا عايشين فيها دي، من الناحية المادية ومن الناحية الاجتماعية ومن ناحية الأصدقاء ومن ناحية القرايب ومن ناحية الكنيسة اللي احنا فيها ومن ناحية المسؤوليات اللي احنا فيها. كل دي على بعضها تركيبة جميلة ربنا سامح بيها. تقول لي بس فيها حتت مرة، أقول لك وليكن ساعات الدواء بيبقى فيه حاجات مرة، لكن بيحطوا له ساعات حاجات تعادل المرارة دي، فتلاقي ربنا مع المرارة حط لنا تعزية. بس المرارة مفيدة، الصليب مفيد. لازم نقتنع بكده إن كل حاجة بتحصل في حياتنا هي للخير. تقول لي طب يعني لو الحاجات دي حطمتني، أقول لك عمرها ما تحطمك. ليه؟ لأن وعود الله أمينة وصادقة. أولا هو مش سايبنا لوحدنا، واضح؟ نمرة 2 إنه عارف بالضبط قدرتنا على الاحتمال، ولا يدع عصا الخطاة تستقر على نصيب الصديقين كي لا يمد صديقون أيديهم إلى الإثم. زي ما بيقول داود في المزمور في القطعة 16 من صلاة نص الليل، المزمور الطويل، يقول قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني، كن لعبدك كفيلا في الخير لئلا يجوز علي المتكبرون. كان في ناس عايزة تظلمه، في ناس كانت عايزة تدوسه خالص، لكن هو إيه؟ مسك في ربنا وقال له كن لعبدك كفيلا في الخير، يعني ضامنا في الخير. أنا ماشي في طريقك وإنت يا رب اللي تضمني وإنت اللي تحميني، ما تسلمنيش للشر. يا سلام، هو ده إيماننا، إنه كل الأشياء تعمل معا للخير، ومش ممكن أبدا حاجة هتحصل لضررنا، حتى لو في شكل حاجة فيها شكلها خسارة أو فيها يعني من الخارج يعني شكلها ضرر، ربنا هيحولها للخير، ربنا هيحولها للخير. فكل الأشياء تعمل إيه؟ معا للخير. كل حاجة التركيبة دي في عناصر ما ينفعش من غير حاجات معينة فيها، لازم كلها على بعضها تعمل معا للخير للذين يحبون الله.
دي مسؤوليتنا احنا بقى. من ناحيتنا احنا نكون بنحب ربنا من كل قلبنا، مش بندور على احنا ندافع عن نفسنا عشان ذاتنا، ولا بندور على مصالح مادية، ولا بندور على مصالح ان احنا يعني عايز ناصر فلان ضد فلان. ايه ده؟ احنا مش في سياسة، احنا بتوع ربنا، بتوع الحق، نقول كلمة الحق ونشهد للحق، وبنحب ربنا ونشهد له، وملتزمين بوصاياه، ملتزمين بمحبته، ملتزمين بالمنهج اللي هو حطه لنا في وصاياه. فإذا كنا بنحب ربنا نتأكد، يبقى كل المطلوب مننا نفحص نفسنا، هل احنا بنحب ربنا من كل قلبنا، ولا احنا لينا مصالح أخرى، ولا احنا بنشتغل لحساب ذاتنا، ولا احنا بنشتغل ماشيين ورا حد معين. لا، احنا بنحب ربنا ومن كل قلبنا، فنتأكد تماما ان كل الاشياء تعمل معا للايه؟ للخير للذين يحبون الله. مين دول بقى؟ قعد يسترسل شوية بقى معهم. مين دول؟ دول اللي احنا متفقين ان هم اتعمدوا وبقوا اعضاء جسد المسيح. فالذين يحبون الله الذين هم مدعوون حسب قصده. الذين هم مدعوون حسب قصده. ايه قصده؟ قصده الخلاص، قصده ان احنا نكون معاه في السماء، نحن نكون اعضاء في ملكوته. الذين ليكونوا مدعوين، الذين هم مدعوون حسب قصده، لأن الذين سبق فعرفهم سبق فعينهم ليكونوا مشابهين صورة ابنه ليكون هو بكرا بين إخوة كثيرين. الله، هو عرفنا قبل تأسيس العالم وعيننا لكي نكون مشابهين لصورة ابنه. الله، احنا مخلوقين على صورته، ولما الصورة دي تشوهت بالخطية جه الابن الوحيد اتجسد واتحد بطبيعتنا عشان يردنا، لما نثبت فيه يردنا إلى صورتنا الأولى ويبقى ملامحه تظهر فينا. يعني شوفوا كده باختصار، احنا في المعمودية اتغرسنا في المسيح، اتغرسنا في الكنيسة، اتغرسنا جوه المسيح بين أعضاء فيه، والروح القدس سكن فينا وبيشتغل فينا عشان يحولنا نبقى شبه المسيح، نبقى صورته مطبوعة فينا، نكون على شبه، نكون مشابهين صورة ابنه، يكون هو بكرا بين إخوة كثيرين. إحنا إخوة مع المسيح، دي حاجة كبيرة قوي علينا، إحنا ترابيين. لا، هو خدنا كده، اشترانا وثبتنا فيه وغرسنا فيه عشان نبقى شبهه، شبهه. يسري فينا دمه، يسري فينا روحه، فنبقى شبهه. مش الشبه الشعر شكله ايه والعينين شكلها ايه، الشبه يعني كل ملامحنا الروحية، قلبنا شكله ايه، محبتنا شكلها ايه، طهارتنا شكلها ايه، الحكمة شكلها ايه، الفرح شكله ايه، السلام شكله زي المسيح، زي ما هو كده مليان سلام وبيوزع، واحنا كمان شبعانين من سلامه وبندي، شبعانين من الفرح، شبعانين من محبته وبندي. نكون مشابهين صورة ابنه، ده هدف المسيحية. كل يوم تظهر فيهم ملامح المسيح، كل يوم عمل الروح القدس فيهم يشكل فيهم صورة المسيح. طبعا دي عايزة، يعني إذا كنا بنشوف مثلا، ممكن بعد ما نخلص نشوف تسوني وهي بترسم، تسوني ساوسة وهي عمالة ترسم في الأيقونات، ما تتصوروش قد إيه الأيقونة بتقعد تحت إيديها عشان تقعد تشتغل فيها، مش حاجة كده عدي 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 اطبع، ده كل همسة وكل ملامح عايزة وقت في ايدين الفنان علشان تطلع صورة جميلة. عشان تتشكل صورة المسيح فينا عايزة وقت في ايد الفنان الأعظم، في ايد الروح القدس، وهو بيشتغل فينا وبيرسم فينا صورة المسيح. قد ايه بقى بنسيب نفسنا في ايديه، قد ايه بنيجي نقف قدامه كده في الصلاة ونقف نتكلم معاه ونطلع اللي في قلبنا ونطلب حاجات احنا محتاجينها ونتكلم معاه وندي فرصة للروح القدس يشتغل ويتكلم جوانا.
قد ايه بنقعد مع الانجيل كده ونخلي نور الانجيل يسطع على وجوهنا وعلى قلوبنا. قد ايه كده بنحضر القداس ونيجي من بدري ونقف نصلي ونرفع قلوبنا. هو ده الوقت اللي الروح القدس بيشتغل فينا علشان يخلينا مشابهين لصورة المسيح. أنا نفسي الآية دي نحفظها، وعايزين نضم عليها آية تانية. نضم عليها آية تانية من كورنثوس الثانية الإصحاح الثالث. بس الأول نقول الآية دي: الذين سبق فعرفهم سبق فإيه؟ فعينهم. عينهم لإيه؟ ليكونوا مشابهين صورة ابنه. نبقى شبه صورة المسيح. يبقى الآب عرفنا وعيننا عشان نكون مشابهين لصورة ابنه. ده الغرض النهائي. طب واحنا وصلنا كم في المية دلوقتي من الصورة؟ مش عارف، كل واحد بقى وصل شوية. أكيد فينا ملامح المسيح أكيد، بس يعني ممكن واحد وصل 50%، واحد وصل 30، واحد وصل 70. يعني يلا كل يوم احنا الروح القدس شغال فينا علشان نكون شبه المسيح أكتر، عشان نور المسيح يبقى بيشع مننا أكتر. بصوا الآية الجميلة دي لو انتوا تفتحوا معايا بسرعة، كورنثوس الثانية الإصحاح الثالث آية 18، الآية اللي قلت لكم عليها، بيوضح لنا الكلام بنفس المعنى. بيقول إيه؟ بيقول ونحن جميعا. طلعتوا الآية؟ كورنثوس الثانية 3:18. هنحطها مع رومية 8 اللي احنا قلناها دلوقتي، اللي هي ايه؟ 29. 8:29 مع 3:18. كورنثوس الثانية 3:18. ونحن جميعا ناظرين مجد الرب بوجه مكشوف. خلاص انفتحنا على ربنا وعلى مجد ربنا. وناظرين ليه بوجه مكشوف؟ مفيش حواجز، مفيش برقع زي بتاع العهد القديم اللي كان موسى حطه، مش قادرين يبصوا، وشه بيلمع جامد من وقفته مع ربنا ومن وجوده مع ربنا بالايام الطويله والاسابيع. وشه بقى بينور، فقالوا حطوا برقع. فده اشاره انه العهد القديم الناس ما كانتش قادره تشوف ربنا، في العهد الجديد اتشال البرقع. ونحن جميعا ناظرين مجد الرب بوجه مكشوف كما في مرآة. يعني هنا كما في مرآة يعني زي ايه؟ ما واحد يقول لك شايف الصورة واضحة قوي زي المراية. زي المراية يعني حاجة ايه؟ واضحة قوي، واضحة خالص. ونحن جميعا ناظرين مجد الرب بوجه مكشوف كما في مرآة نتغير إلى تلك الصورة عينها، اللي هي صورة الله. نتغير إلى تلك الصورة عينها من مجد إلى مجد كما من الرب الروح. يعني بواسطة عمل روح الرب فينا نتغير إحنا إلى صورة الرب يسوع عينها من مجد إلى مجد. عمالين صورتنا عمالة تتغير. إحنا حاطين المسيح حاطينه قدامنا وصورتنا عمالة تتغير عشان تبقى إيه؟ شبهه أكتر. واضح؟ نقولها تاني. ونحن جميعا ناظرين مجد الرب بوجه مكشوف كما في مرآة نتغير إلى تلك الصورة عينها، صورة مجد الرب. نتغير إلى تلك الصورة عينها من مجد إلى مجد كما من الرب الروح. يعني بواسطة عمل روح الرب فينا. فسبق فعينهم ليكونوا مشابهين صورة ابنه. لو ربطناها بالآية اللي قبلها هنلاقي هو كان بيقول إيه؟ كل الأشياء تعمل معا للخير. يبقى الأشياء اللي بتحصل معانا دي في حياتنا دي بتعمل معا لإيه؟ عشان نكون مشابهين لصورة المسيح. هو ده الخير. من مجد إلى مجد يعني ننمو، يعني المجد ينمو فينا من مستوى إلى مستوى أعلى، ومن مستوى إلى مستوى أعلى، ومن مستوى أعلى إلى مستوى أعلى. ليكون هو بكرا بين إخوة كثيرين. نبقى شبهه. ساعات الآباء لما كانوا بيتأملوا في مثل العذارى الحكيمات فبيقولوا يعني إزاي ربنا يقول للعذارى الجاهلات ابعدوا عني لا أعرفكم. يعني إيه لا أعرفكم؟ إزاي هم ما يعرفهمش؟ ما هو كده يعرفوا. لا أعرفكم يعني صورتكم مش شبهي، مش منورين
مش زي ابناء النور. ابناء النور يبقوا منورين زي العريس بتاعهم، لكن ما بقيتوش شبهي، انتوا مش شبهي. والتانيين برضو اللي قالوا له كنا بنقراه في انجيل باكر النهارده، احنا اليس باسمك تنبأنا وباسمك اخرجنا شياطين، او اكلنا قدامك وشربنا وعلمت في شوارعنا. ده اكلنا قدامك وشربنا دي خطيره جدا، ده ممكن يكون معناها ان احنا بنتناول. وعلمت في شوارعنا يعني انت كنا بنقعد نسمع وعظات. وبعدين يقول لهم ايه؟ يقول لهم ابعدوا عني لا اعرفكم. ما هو الشبه، ما هو ما شبه، صورتهم مش على صورته، ما عطوش فرصه للروح القدس يشكل فيهم صورته، صوره المسيح. وبالتالي لما يجي يقفوا قدامه ما هماش شبهه، ملامحهم غريبه، اساليبهم غريبه. ايه الشر وايه الخبث وايه النجاسات دي وايه الكراهيه دي وايه محبه الذات دي ومحبه المال والانانيه؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ دي مش ملامح المسيح خالص. طب ما ينفعوش حتى لو كانوا بيجوا الكنيسه واكلنا قدامك وشربنا وعلمت في شوارعنا. وبعدين بقى ايه؟ بيكمل بقى ايتين في منتهى القوه، في منتهى القوه. بيقول ايه؟ لأن والذين سبق فعينهم فهؤلاء دعاهم أيضا، والذين دعاهم فهؤلاء بررهم أيضا، والذين بررهم فهؤلاء مجدهم أيضا. فماذا نقول لهذا؟ إن كان الله معنا فمن علينا؟ الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين، كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ الله. يبقى اللي دعاهم، اللي سبق فعينهم دول دعاهم. طيب والدعوة دي يا رب لناس قال أنا من يقبل إلي لا أخرجه خارجا، يريد الجميع يخلصون وإلى معرفة الحق يقبلون. يعني الدعوة للكل. لكن مين اللي بيقبل الدعوة؟ فاكرين طبعا المثل اللي السيد المسيح قاله لما بيقول إنسانا صنع عرسا لابنه وبدأ يدعو المدعوين، فيقول لك ابتدأوا برأي واحد يستعفون، excuses، برأي واحد يستعفون. واحد مضى إلى حقله والآخر إلى تجارته والرايح التاني رايح مش عارف يشتري إيه ولا رايح بيته فين، وقالوا له معلش مش هنقدر نيجي. يعني الدعوة اللي كانت لناس كتير. طيب فراح العبيد قالوا للسيد صاحب العرس، قالوا له الناس بتعتذر، قال لهم معلش بيتي هيتملي، اخرجوا إلى الشوارع، ادعوا الناس الغلابة والعرج والعمي من الأزقة والحارات بتاعت الشوارع، وادعوهم وادخلوهم بيتي حتى يمتلئ بيتي. ادعوا كل الناس، كل اللي تشوفوه ادعوه. الحقيقة الناس استجابت. الناس الغلابة دول اللي مرميين ومنسيين وهوملس وملهمش بيوت استجابوا. والغلابة اللي الناس بتحتقرهم واللي مرضى استجابوا. كل اللي هيستجيب للدعوة هيدخل، كل اللي هيستجيب للدعوة يلبس لباس العرس ويتمتع بالعرس ويتمتع. لكن اللي يرفض الدعوة ويحتقر الدعوة بتاعت ربنا، دعوة ربنا للتوبة للرجوع والدخول. طب واللي مش عايز يلبس لباس العرس، مش عايز يكتسي ببر المسيح، مكتفي ببره الشخصي، فاكر ان بره ده هيغطيه، بالعكس بره ده هيفضحه. فين بره؟ لكن اللي يكتسي ببر المسيح هو ده اللي ايه؟ هو ده اللي بيتبرر، وهو ده اللي بيبقى عليه لباس العرس. فيقول كده الذين سبق فعيانهم فهؤلاء دعاهم أيضا، والذين دعاهم فهؤلاء بررهم أيضا. لبسوا ثوب البر اللي هو أنتم الذين اعتمدتم للمسيح قد لبستم المسيح، يعني دخلتوا في المسيح بالمعمودية فبقيتوا جواه، فبقى المسيح محوط عليكم، برركم لما دخلتوا فيه وثبتوا فيه.
فهؤلاء بررهم أيضا، والذين بررهم فهؤلاء مجدهم إيه أيضا. يبقى المسيح بيدعونا، عيننا للتبني، وبيدعونا وبررنا ومجدنا، وسيمجدنا أيضا في السماء بمجد أعظم. فماذا نقول لهذا؟ إذا كان ربنا معانا فمن علينا؟ إن كان الله معنا فمن علينا؟ عندي هو واخدها من العهد القديم، من المزامير ومن سفر العدد. كان الله معنا فمن علينا. إذا كنا إحنا بقينا ثابتين في المسيح وبقينا أعضاء فيه، مين يبقى يقدر علينا؟ مين يبقى مضاد لينا؟ ربنا عطانا كل حاجة. وين راح قايل الآية الجميلة دي؟ شوفوا بيقول إيه: الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين، كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ إذا كان أغلى ما عنده ابنه الذي في حضنه، الابن الوحيد الذي هو في حضن الآب، صار جسدا وحل بيننا وخبر عن محبة الآب وبذل نفسه من أجلنا ودخل للموت وداسه علشان يدينا حياة أبدية فيه، ويدينا قيامة وحياة جديدة فيه، ويصير هو آدم الثاني بالنسبة لينا، ونورث من خلال ثبتنا فيه، نورث الملكوت ونورث كل ميراث الله، حياة أبدية. إيه ده؟ الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين. شوفوا حب ربنا. دي نفس الآية اللي هي قالها السيد المسيح: هكذا أحب الله الإيه؟ العالم حتى بذل ابنه الوحيد. شوفوا الحب قد إيه؟ هكذا يعني قد إيه؟ يعني هكذا بمقدار قد إيه؟ بمقدار إنه بذل ابنه الوحيد. بذل ابنه الوحيد. هنا هو الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا إيه؟ أجمعين، كيف لا يهبنا معه أيضا كل شيء؟ هيستخسر فينا إيه؟ إذا كان ما استخسرش فينا ابنه، بذل دمه من أجلنا، هيستخسر فينا إيه؟ بالعكس، يدينا كل حاجة. كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ حاجات الباقية كلها على البيعة. عشان كده حتى هو قال لنا: اطلبوا إيه؟ ملكوت الله وبره، وهذه كلها إيه؟ تزاد لكم. لأن دي كلها حاجات بسيطة. هيهبنا كل شيء، هيهبنا كل شيء. الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين، كيف لا يهبنا أيضا معه كل شيء؟ طيب، يهبنا البر ويهبنا الخلاص. شوفوا بيشرح ويكمل ويقول إيه: من سيشتكي على مختاري الله؟ معروف في لغة العهد القديم إنه مين هو المشتكي؟ الشيطان يشتكي، قاعد عمال يصطاد ويطلع لده غلطة، يقول له: شايف أهو، يتحكم عليه بالموت. مش الشريعة بتقول كده؟ بيشتكي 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 بيشتكي. طبعا ولاد ربنا ما عندهمش الحتة دي بتاعت الشيطان. دي من ملامح الشيطان، المشتكي. في ناس تقعد تصطاد كده للناس وتطلع عيوب. شوف فلانة بتعمل ايه، شوف فلانة قالت ايه الكلمة دي. لا، مش سهل، ما تفوتش. واحنا هنشتغل زي الشيطان نشتكي ولا ايه؟ بنشتغل صيادين كده لأخطاء الناس. مش السيد المسيح علمنا: لا تدينوا فلا تدانوا؟ لا لا لا، بس القذى هو واضح. حبيبي، ده انت الخشبة في عينك قد كده. طب ما تهتم بعينك علشان تشيل منها الخشبة، وبعدين ربنا يديك حكمة بقى تساعد أخوك. لكن شيل الأول الخشبة من عينك. المشتكي ده عدو الخير، واللي يعمل زيه يبقى مش من ولاد ربنا. اللي يقعد يشتكي. طيب، والمشتكي ده بعد المسيح ما جه وخلصنا يعمل ايه بقى؟ يعمل ايه المشتكي ده؟ مالوش حق. ليه؟ لأن السيد المسيح هو الذي يبرر. مين يشتكي؟ أنا اللي ببرأ، أنا اللي بغسل الخطايا. محدش يقدر يشتكي عليكم. من سيشتكي على مختاري الله؟ الله هو الذي يبرر. من هو الذي يدين؟ ده مين اللي يجرؤ ده ان هو يدين؟
إذا كان الله القاضي العادل بذل نفسه وعطانا وغسلنا من خطايانا بمحبته، إذا كان الله هو الذي يبرر، من الذي يدين؟ مين ده؟ ده مين ده؟ خلاص الشيطان مش هيلاقي حد يسمع له، وملوش أي حقوق إن هو يشتكي. خلاص، من سيشتكي على مختاري الله؟ الله هو الذي يبرر. من هو الذي يدين؟ ده مين ده اللي ممكن يدين؟ وبعدين يوضحها أكتر في الآية اللي بعدها. المسيح هو الذي مات بل بالحري قام أيضا، الذي هو أيضا عن يمين الآب، الذي أيضا يشفع فينا. هو ده اللي بيبررنا، هو ده اللي بيشفع فينا. مين اللي هيقدر يقف قصادنا إذا كان السيد المسيح هو اللي مات وقام وجلس بجسدنا عن يمين الآب وهو الذي يشفع فينا؟ فخلاص يبقى إحنا في المسيح نبقى مبررين، إحنا في المسيح نبقى مفيش حد يشتكي علينا ويشفع فينا. هنا يعني بحبه كده وإحنا واخدنا أعضاء في جسده يقدمنا للآب ويقدسنا ويبررنا. يشفع فينا هنا علامة حب، علامة حبه الكامل المستمر. دمه يغفر لنا كل خطية، دمه يشفع فينا، دمه كفارة لجميع خطايانا، يغطي جميع خطايانا. كفارة هنا يعني غطاء، يغطي جميع خطايانا، يغسلنا من كل إثم. وده اللي احنا الكنيسة بتسميه الشفاعة الكفارية، يكفر عن كل خطايانا. هو ده نوع الشفاعة، غير شفاعة القديسين اللي هي شفاعة توسلية وفيها طلبة من أجل بعضنا البعض، لكن دي الشفاعة الكفارية دي خاصة بالمسيح. هو خدنا جواه وبيبررنا وبيقدسنا ويشفع فينا، يعني هو اللي بيوصلنا بالآب، وهو اللي بمحبته بيفضل يبرر فينا. يقول كده: المسيح هو الذي مات بل بالحري قام، الذي هو أيضا عن يمين الله، الذي أيضا يشفع فيه. حب لا نهائي. وعلشان كده بقى يروح قايل الجزء الأخير من الإصحاح، جزء جميل جدا جدا: من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ إذا كان هو عمل معنا كل ده، من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ طبعا هو في الإصحاح الخامس قال لأن محبة المسيح قد انسكبت في قلوبنا بالإيه؟ بالروح القدس المعطى لنا. وبدأ يتكلم على أعمال المسيح الخلاصية، إنه هو مات وقام وإحنا متنا معاه وقمنا معاه في المعمودية، وعطانا روحه، وبقينا ثابتين أعضاء في جسده. وبعدين هو كمان بيبررنا وبيقدسنا وبيشفع فينا علشان نفضل مبررين أمام الآب، عشان نتمجد معاه. ياه، من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ نحن نحبه لأنه هو أحبنا إيه؟ أولا أولا أولا. وحب مستمر، حب ثابت مش بيتغير، مش زي محبة البشر. محبة البشر لبعض يوم تزيد وساعات تنقص، يوم تبقى قوية ويوم تفتر وتضعف أو تنتهي. لكن محبته ثابتة، محبته ثابتة، محبة غير مشروطة، محبة ثابتة. من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ هو بيحب من ناحيته وإحنا كمان من ناحيتنا، وعمرنا ما ننفصل وإحنا ثابتين فيه بالمحبة. من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ وحط لستة طويلة: أشدة أم ضيق أم اضطهاد أم جوع أم عري أم خطر أم سيف. 7 حاجات أصعب من بعض، وكل واحدة من دول تحتيها حاجات تانية كتير. يعني يقول أشدة، مش شدائد كتيرة، أصناف وأشكال، أصناف وأشكال. إذا كان اضطهاد، إذا كان إهانة، إذا كان ظلم، إذا كان خسارة، الشدائد كتير. شدة أم ضيق، ظروف صعبة حوالينا، أم اضطهاد أم جوع. يا اختبر الجوع من أجل المسيح، مش ممكن يسيب المسيح، مش ممكن. أم عري، مش لاقي حتى يتدفى ولا
أم خطر أم سيف، خفش ما بيخافش. ليه؟ الحياة هي المسيح والموت هو ربح. طب يا بولس أنت رحت تقف قدام قيصر، مين معاك؟ قال ولا بني آدم، لا عرف يجيب محامي ولا كان مع صديق ولا حاجة. بيقول لم يحضر معي أحد، وهو بيوصف وقفته قدام قيصر، لم يحضر معي أحد، لا يحسب عليهم. أنا مش زعلان من حد، أنا ما كنتش مستني مساعدة. لم يحضر معي أحد، ولكن الرب وقف معي وقواني لكي تتم بي الكرازة، عشان أكمل رسالتي. الرب وقف معي وقواني لكي تتم بي الكرازة، فأنقذت من فم الأسد، وسينجينا الله لملكوته السماوي. فحتى لو لوحده خطر سيف خفش، من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ وبعدين أنا حاطط آية لذيذة خالص هنا من سفر المزامير إصحاح 44، يقول كما هو مكتوب إننا من أجلك نمات كل النهار، أو في النص العبري اليوم كله، قد حسبنا مثل غنم للذبح. يا هو ده مزمور لبني قورح. تعرفين طبعا في مزامير، نص المزامير أو أكتر حاجة بسيطة لداود النبي، وبقية سفر المزامير في لأساف المرتل، وفي لهيمان مرتل، وفي لسليمان مزمور ولا 2، وفي لموسى النبي مزمور كانت صلوة ليه، وفي مزامير لبني قورح. دول مجموعة من المرنمين كانوا في عهد داود، وبعض مزامير مش معروف قوي، يعني مش مؤكد مين الكاتب، بس ده مزمور معروف انه لبني قورح. وكانوا بيقولوا له يا رب ما تسيبناش، تسيبنا كده يا رب نتعب. يعني مزمور لذيذ قوي، مزمور لذيذ جدا. فأواخره كده يقول قد من أجلك نمات كل النهار، عشان خاطرك احنا في حكم الميتين، بنتعرض للموت، يعني بنتعرض للموت. 44 مزمور 44، من أجلك نمات كل النهار، قد حسبنا مثل غنم للذبح. الغنم اللي هي واخدينها تتذبح، يعني احنا زيهم جاهزين. مع فكرة هم دول المسيحيين اللي هم شايلين الصليب، وفي أي وقت يقولوا لهم يلا هنتصلب دلوقتي، وشايلين الصليب زي ما كنت بشرح من مرة، يعني إنه شيل الصليب ده مش فسحة، يعني شيل الصليب ده واحد رايح يموت، يعني واحد رايح يتصلب، بيشيلوه الصليب عشان بعد ما يمشي شوية كده بره البلد يقولوا له خلاص هندق الصليب هنا وهتتعلق عليه. يعني هو شايل الصليب ده، يعني هيلف لفة ويتجرج، يروح يحط الصليب في الجراج ولا يحطه في المخزن. ده شال الصليب، والنهاية إنه هيتسمر عليه، هيموت. فيعني حمل الصليب معناه أن أنا عندي استعداد للموت. هو ده من أجلك نمات كل النهار، يعني أنا في حكم الميت كل يوم وطول النهار، وعندي استعداد إن أنا أتألم واحتمل وأوصل لدرجة الموت. وأنا لأن لي الحياة هي المسيح، لي الحياة هي المسيح والموت هو ربح. قد حسبنا مثل غنم للذبح. طبعا جميل قوي معلومنا بولس الرسول لما ياخد آية من المزامير كده ويربطها على حياته وعلى حياتنا إحنا كمسيحيين. من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ حتى لو هنتذبح، حتى لو هنموت، من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ مفيش حاجة. اللي مش عايش مع المسيح على مستوى هذا الحب يبقى سامحوني يعني مش عايش مسيحيته، يعني ما اقدرش اقول عليه مسيحي عايش مسيحيته، يبقى مجرد مسيحي بالاسم. يعني ده لازم واحد يكون محبة المسيح دي مشعللة في قلبه علشان يقدر يقول كده، يبقى عنده استعداد يموت، عنده استعداد يتظلم، عنده استعداد يتهان، عنده استعداد إذا طردوكم وعيروكم وقالوا فيكم كل كلمة، عنده استعداد يواجه الضيق والاضطهاد والجوع والعري والخطر والسيف، عنده استعداد يواجه كل ده وما ينفصلش عن محبة المسيح وما يتخلاش عن روح المسيح وسلوكيات أولاد ربنا. ولكننا في هذه جميعها
في وضع الموت اللي احنا فيه، أو وضع المهانة، أو وضع ان احنا حسبنا مثل غنم للذبح، لكننا في هذه جميعها يعظم انتصارنا بالذي أحبنا. يعظم انتصارنا يعني النهاية انتصار عظيم جدا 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 بالمسيح الذي أحبنا. انتصارنا بالمسيح الذي أحبنا. في بعض الترجمات يعني يمكن أقرب شوية للأصل اليوناني، إن احنا بالمسيح الذي أحبنا نصير أعظم من منتصرين. يعني مش بس منتصرين، لا أعظم كمان من كده. بالمسيح ننال النصرة ونصير أعظم من منتصرين. فإني متيقن أنه لا موت ولا حياة ولا ملائكة ولا رؤساء ولا قوات ولا أمور حاضرة ولا مستقبلة ولا علو ولا عمق ولا خليقة أخرى تقدر أن تفصلنا عن محبة الله التي في المسيح يسوع. فيش حاجة تفصلنا، لا حاجة هنا ولا حاجة في الحياة الأخرى، ولا ملائكة ولا أصدقاء ولا شيء، ولا أمور حاضرة ولا مستقبلة، ولا شيء يفصلنا عن محبة المسيح. يبقى احنا بنعيش حياتنا المسيحية مغمورين بمحبة الله، مغمورين بمحبة الله عن طريق الروح القدس الساكن فينا. وفي المسيح تذوقنا حب الله الآب، وفي المسيح دخلنا في شركة مع الثالوث القدوس، بقينا أبناء الآب أعضاء في جسد الابن هيكل للروح القدس. والشركة مع الله دي هي شركة حب، يسري فينا حبه ونحس بحبه ونتمتع بحبه. هو بيحبنا وإحنا بنحب. الشركة مع الله هي شركة حب بيفيد في القلب ويقدس حياتنا ويقدس إرادتنا علشان نعمل وصيته، ويقود سلوكنا في الحياة ويثمر فينا لمجد الله الآب. يبقى احنا الحب الإلهي اللي جوانا ده هو ده اللي بيشتغل فينا، هو ده اللي بيحرق أشواك الخطية، هو ده اللي بيقدس سلوكنا، هو ده اللي بيقود إرادتنا لصنع مشيئة ربنا. واضح؟ مفيش حاجة هتفصلنا عن محبة الله التي في المسيح يسوع ربنا. نقف هنا، احنا كده خلصنا الإصحاح الثامن الجميل. ناخد تعليقات صغيرة كده من القديس يوحنا ذهبي الفم، وناخد بعد كده الأسبوع الجاي بداية من الإصحاح التاسع. من أجلك يعني نتعرض للموت طول النهار، من أجلك بنتحسب أو بنتعرض للموت. يعني بصي، لو إحنا ما في موت مخاطر بتبقى زي حكم الموت، وفي كمان موت مش لازم يكون موت جسدي، ممكن يكون أذى، ممكن يكون موت أدبي، ممكن يكون فإحنا عندنا استعداد إن إحنا نضطهد حتى الموت أو نتعذب حتى الموت طول النهار. في تعليقه القديس يوحنا ذهبي الفم، في تعليقه على كل الأشياء تعمل معا للخير، بيقول إنه الأمان ليس في طلب الراحة بالطريقة اللي احنا بنتصورها، لكن أهم حاجة إن احنا نتمم مشيئة ربنا. لما بنتمم مشيئة ربنا هو ده اللي فيه الأمان، وهو ده اللي فيه الخير لينا. وبيقول كمان عندما يقول كل الأشياء يعني كل، فهو يقصد تلك التي تبدو مؤلمة، لأنه سواء كان ضيق أم فقر أم سجن أم جوع أم موت أم أي شيء آخر يحل بنا، فإن الله قادر أن يحول كل هذه إلى العكس، لأن هذه هي قوته التي لا توصف، أي أنه يجعل ما كان يبدو ثقيلا خفيفا لأجلنا ويحوله لتثبيتنا. ولهذا تحديدا لم يقل أن الذين يحبون الله لا يصيبهم شيء، بل إنها تعمل معا للخير، حتى المتاعب
تعمل معه، بمعنى أنه يستخدم هذه الأمور السيئة لمسرة من تكاد لهم. عارفين المكيدة؟ تكاد لهم حاجات بس هو يستخدمها لمسرتهم لخيرهم، لمسرة من تكاد لهم الدسائس، وهذا ما يعد أعظم بكثير من أن يمنع الشرور من أن تأتي. يعني هو زي حط إيه، قال لك ممكن إيه ربنا يمنع الشرور، بس دي سهل، لكن إنه يسمح أن الشرور تيجي ويحولها لخير ومنفعة أولاده دي حاجة أعظم كتير. لما بيقول في عدد 29 الذين سبق فعرفهم سبق فعينهم ليكونوا مشابهين صورة ابنه ليكون هو بكرا بين إخوة كثيرين. بيقول هؤلاء قد صاروا أبناء بالنعمة بواسطة ذاك الذي هو بالطبيعة الابن الوحيد. هو بالطبيعة الابن الوحيد، لكن احنا لما ثبتنا فيه بقينا أبناء بالإيه؟ بالنعمة. والذين بررهم فهؤلاء مجدهم أيضا، هذا حدث بالنعمة والتبني. نحن بقينا أبناء الآب بالتبني وبنعمة الروح القدس فينا. وبعدين برضو بيقول ما تعتقد أنه علامة عار، أي الصليب والجلدات والقيود صارت هي نفسها سبب بركة وخير لكل المسكونة، ولا إيه؟ مش الصليب ده بقى سبب خلاص لكل المسكونة؟ تماما مثلما حدث بخصوص آلام المسيح، فبالرغم من أنها تبدو كئيبة إلا أنه حولها لتعطي طبيعتنا الحرية والخلاص. هكذا اعتاد أن يصنع بتلك الأمور التي نعانيها. دي طريقته، يعني عايز يقول اعتاد أن يصنع، يعني دي طريقته، دي طريقة ربنا، إنه الحاجات اللي احنا بنعانيها بيحولها للخير، مستخدما آلامك من أجل مجدك وسعادتك. يحول الأمور المؤلمة إلى مجد وسعادة. وبعدين بيقول إيه؟ بيقول هؤلاء الذين هم ضدنا بهذا القدر الكبير هم أبعد من أن يؤذونا، ما يقدروش، لأنهم دون أن يقصدوا صاروا هم سببا لتتويجنا ولخيرات لا تحصى. حتى اللي بيحاولوا يؤذونا دول مش عارف، بالعكس دول يبقوا سبب خير لينا ولتتويجنا ولخيرات لا تحصى. والرسل مثلا يقول لك مثلا في حالة الرسل يقول هذه الآلام، يقول ما فيش حاجة تغلبت عليهم، هذه الآلام هي التي جعلتهم مشرقين وممجدين وعظماء أمام الله والناس. فلا يوجد شيء يمكن أن يسبب لنا ضررا، بل أن هؤلاء الذين يعدون لنا المكائد هم في الحقيقة يحققون لنا منفعة. في آية بتاعت الذي لم يشفق على ابنه بل بذله لأجلنا أجمعين كيف لا يهبنا أيضا معهم كل شيء، بيقول هنا يستخدم الكلمات بروعة وحماس شديدين كي يظهر محبة الله. إذن كيف يتركنا الله نحن المحبوبين لديه؟ إذا كان بيحبنا قد كده إزاي هيسيبنا محتاجين؟ إزاي هيبخل علينا بحاجة؟ وبرضه بيقول من المؤكد أن الله قد اختارنا وقد بررنا، والأكثر دهشة أنه بررنا بذبح ابنه. إذن من سيحاكمنا؟ مين ده اللي هيقف يشتكي علينا ولا يحاكمنا؟ في الوقت الذي فيه توجنا الله وذبح المسيح لأجلنا. كان ربنا هو اللي بيتوجنا وهو اللي قدم ابنه ذبيحة لأجلنا. يبقى مين ده اللي هيحاكمنا ده؟ بيقول على السيد المسيح في حتة هنا لما بيقول إنه الابن الوحيد اللي هو مات وقام وجلس عن يمين الآب هو اللي بيشفع فينا. فبيقول لأحسن حد يقول إن ما دام المسيح بيشفع فينا يبقى هو أقل من الآب، بيتوسط لينا لدى الآب يبقى هو أقل. فبيقول لا طبعا، بيقول إنه قال أولا أنه عن يمين الله. عن يمين الله يعني في نفس الإيه؟ في نفس المستوى. وأضاف أنه يشفع فينا حين أظهر المساواة في الكرامة، حتى أنه بعبارة يشفع فينا يتضح أن ذلك لا يعد دليل نقصان أو تقليل، بل بقدر ما هو دليل محبة فقط. أنه يشفع فينا ده دليل محبته، لأنه هو الحياة في ذاته، السيد المسيح الابن الوحيد، ومصدر كل الخيرات ومعطي الحياة. إنه يشفع بسلطانه
إذ بينما نحن يائسون ومحكوم علينا خلصنا من هذا الحكم وبررنا وجعلنا أبناء وقادنا إلى أعلى درجات الكرامة وحقق لنا كل ما لم نكن نتوقعه أبدا. لقد رفع الطبيعة الإنسانية إلى العرش الملوكي، فبيشفع لكي يظهر محبته الشديدة والغنية لنا. واضح؟ برضو ربط هنا بيقول إن كان الروح يشفع فينا بأنات لا ينطق بها، وأن المسيح مات ويشفع فينا طبعا بدمه، وأن الأب لم يشفق على ابنه بسببنا واختارنا وبررنا، فلماذا نخاف معه؟ لماذا نرتعب طالما أننا نتمتع بهذا القدر الكبير من المحبة والعناية؟ إذا كان الثالوث بيعتني بينا بالدرجة دي وبيحبنا قد كده، إزاي إحنا نرتعب أو نخاف؟ حاجة كمان صغيرة، بيقول يعظم انتصارنا بالذي أحبنا، إذن لا نتشكك في أن التعذيب الذي يقع علينا يقودنا إلى الانتصار على أولئك الذين يعذبوننا، وأنه عندما نضطهد فإننا نتغلب على مضطهدينا، وعندما نموت نحول الأحياء ونغيرهم، لأنه في حضور قوة الله ومحبته لا شيء يمكن أن يعيق تحقيق الأمور العجيبة والمدهشة. لكي يعلم الذين يفكرون بالشر أن الحرب لم تكن ضد بشر، بل كانت ضد تلك القوة التي لا تهزم. اللي كانوا بيضطهدوا أولاد ربنا دول ما كانوش بيضطهدوا بشر. ها فاكرين لما قال له شاول إيه؟ لماذا تضطهدني أنا؟ ده هم استفانوس ده حتة مني، ولاده دول حتة مني، ولادي دول حتة مني. الله قد سلم ابنه للموت، ذاك الذي ذبح لأجلك وأنت لا تعطيه حتى الخبز. هنا هو راح الجزء ده بالذات عايز يأكد فيه إن محبتنا للمسيح لازم تكون محبة عملية، نحب الله ونحب القريب، فلازم يكون في حب للقريب. اللي بذل نفسه من أجلنا ده عايزنا نبذل نفسنا من أجل القريب، من أجل الغلبان، من أجل المريض، من أجل اللي مش لاقي لبس، ومن أجل اللي مش لاقي أكل. فهنا قديس يوحنا زبيل فما أخذ له 3-4 صفحات يتكلم في الموضوع ده، وقال يعني ذاك الذي ذبح لأجلك وأنت لا تعطيه حتى الخبز. الله لم يشفق عليه لأجلك، وأنت تزدري بمن هو ابن حقيقي. كل ابن حقيقي اللي هو الغلبان الفقير، أخوات المسيح يعني، على الرغم من أنه يتضور جوعا، بينما أنت تنفق على ذاتك من عطاياه. يعني أنت بتنفق على نفسك من الخير اللي هو إيه؟ عطيولك. طب وإخواته الغلابة سايبهم كده وبتحرمهم؟ وبعدين برضو يقول إيه؟ شيء واحد فقط أريد منكم، هو إثبات المحبة. مش احنا بنقول ما فيش حاجة تفصلنا عن محبة المسيح؟ إثبات المحبة بالأعمال والطاعة بالأفعال. هذا هو المديح الذي أقدمه، فإن ذلك يعد ربحا لكم، ويعتبر بالنسبة لي كرامة تعلو على كرامة الإكليل. إذن انسجوا لكم ولي هذا الإكليل بواسطة الفقراء. يعني أنا لما أهتم بالفقراء أنا كأني بنسج الإكليل بتاعي، أنا بوضب وبجهز لنفسي الإكليل بتاعي. بس هو بيقول لهم أدينا بقول لكم أهو عشان أنا أبقى مشارك معاكم، نشتغل سوا، ولما أنتوا تسمعوا كلامي وتدوا للفقراء يبقى إحنا كلنا خدنا إيه كده، أنتوا بتنسجوا الإكليل ليا وليكم. أيوه، إثبات المحبة. شيء واحد فقط أريد منكم هو إثبات المحبة بالأعمال والطاعة بالأفعال. انسجوا لكم ولي هذا الإكليل بواسطة الفقراء حتى نتغذى معا بالرجاء الصالح، وعندما نرحل إلى الحياة الأبدية سننال الخيرات التي لا تحصى والتي ننتظر أن ننالها جميعا. فالمحبة ما تكونش إيه مجرد كده قلب يحب ربنا بس مش ملتفت لأنه يقدم أعمال المحبة لإخواته المحتاجين.
القديس يوحنا ذهبي الفم كان محب للفقراء بشكل، وكان هو اصل الجو بتاع القسطنطينيه كان جو غريب عليه شويه. هو كان شماس في انطاكيا، شماس وبعد كده كاهن في انطاكيا، وخدم معظم حياته في انطاكيا. وبعدين اترسم لما راح قسطنطينيه في 398، في اوائل 398 جو مختلف بقى، امبراطوريه وامبراطور وامبراطوره وكل حاجه بقى فخامه فخامه فخامه. ودايما على اطراف المدن الكبيره تلاقي غلابه خالص، تلاقي زي العشوائيات كده، تلاقي الغلابه موجودين، والناس اللهم احنا مسيحيين ازاي اذا كنا مش هنهتم بالغلابه. فكان قوي وتصرفاته شديده، وكان بيوبخ الامبراطوره، ودي طبعا عملت مشاكل. ما كملش، تعرف حضرتك ما كملش 403 اتعزل، يعني من 398 ل 403 5 سنين اتعزل واتنفى واتنيح في المنفى سنة 407. بس طبعا رجعوا جسده بكرامة عظيمة واتعمل له أعياد. رجع جسده للقسطنطينية بعد سنتين 409. لكن هو كان ما عندوش يعني ايه، ما بيمسكش العصا من النص. معروف القديس يوحنا ذهبي الفم كان عاشق للإنجيل وكلمة ربنا والتعليم والفعل، العمل، المحبة، خدمة الفقراء، خدمة الغلاب. الطهارة تبقى طهارة، ما ينفعش المجون والحفلات الصاخبة، وقف ضدها بقوة. سلوك مسيحي يعني سلوك مسيحي، ما ينفعش ان نعرج بين الفرقتين، كانش عنده كده. دي عايزة نعمة من ربنا، نحن نكون بنشهد للحق ونقول كلمة الحق، وسلوكياتنا حسب الحق، ما ينفعش نجامل على حساب الحق، نكون سلوكياتنا بحسب حق الإنجيل. واحد، الأعمال والأفعال واحد. تفضلوا نصلي. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. يا ربنا الحبيب يسوع، من كل قلوبنا نشكرك لأنك يا ربي ذبحت واشتريتنا لله أبيك، وعينتنا يا رب للحياة الأبدية، وأعطتنا يا ربي إن احنا نكون أعضاء في جسدك لكي نكون مشابهين لصورتك يا رب، نعكس نورك يا رب ووجهك للعالم. ادينا يا رب ان احنا نسلك كما يليق بهذه الدعوة المقدسة اللي انت دعيتنا اليه. ادينا يا رب ان احنا محبتك تشتعل في قلوبنا يا رب، فنحتمل ونحمل الصليب، وايضا يا ربي نشعر باخواتنا المحتاجين ونهتم بيهم يا رب، ونخدمك يا ربي في كل انسان تحطه في سكتنا في حياتنا يا رب، نخدمك بحب يا رب. واثقين يا رب انك انت علشان ما بخلتش علينا بحاجة، انت تدينا القوة ان احنا نقدم يا رب بلا حساب وبلا كيل ايضا لاخواتنا. باركنا يا رب بكل بركة روحية، بارك يا رب اجتماعاتنا، بارك الخدمة في هذه الكنيسة وفي كل مكان، دبر امور حياتنا حسب ارادتك الصالحة. بركة امنا الست العذراء، بركة كروزنا ماري مرقس، كل مصاف قديسيك استجبنا عندما نصلي بالشكر. أبانا الذي في السماء، يتقدس اسمك، يأتي ملكوتك، تكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الذي للغد أعطنا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا، ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. المسيح يسوع ربنا، إن لك الملك والقوة والمجد. محبة الله الآب ونعمة الابن الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، شركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون معكم. امضوا بسلام، سلام الرب يكون معكم.